الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل بنا الى الامام الامه الحافظ الحجه امير المؤمنين في الحديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن بردزبة رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. باب من اجاب الى قراع. حدثنا عبد الله عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابي حازم عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو دعيت الى قراع لاجبت ولو اوتي الي قراع لقبلت. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه अजमईन अम्मा बाद। मुसन्निफ रहमतुल्लाह ताला इस तर्जुमे के बाब में ये बताना चाह रहे हैं कि अगर व्यक्ति ने तुमको दावत दी और वो दावत बहुत ही मामूली है, बहुत मुख्तसर है या किसी गरीब की दी हुई है कि जहाँ ज़्यादा एहतमाम नहीं है, तो अभी ऐसी दावतों को भी कबूल करना चाहिए। पोस्ट वगैरह में कोई दवा दी जाए तो फिर पोस्ट माने वो जो कबर पर होता है वो नहीं, पर मंदिर शादी के यानी शादी में अगर कोई दावत दे तो शादी की दावत को कबूल करना चाहिए, बशर्ते कि वहाँ पर खिलाफ शरअ कोई उमूर न हो। حدثنا علي بن عبد الله بن ابراهيم قال حدثنا الحجاج بن محمد قال قال ابن جريج اخبرني موسى بن عقبة عن نافع قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجيبوا هذه الدعوة اذا دعيتم لها. قال: كان عبد الله ياتي الدعوة في العرس وغير العرس وهو صائم. باب ذهاب النساء والصبيان الى العرس. حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا عبد الوارث قال उसमें अगर औरतें वगैरह जाना चाहें यानी शादी वगैरह में तो जाना चाहिए। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम के ज़माने में भी औरतें और बच्चे वगैरह शादी में जाया करते थे। जी حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: ارسل النبي صلى الله عليه وسلم نساء وصبيانا مقبلين من عرس فقام ممتنا فقال: اللهم انتم من احب الناس الي. باب هل يرجع اذا راى منكرا في الدعوه. अगर दावत में कोई खिलाफ शरअ उमूर हो तो बताया था कि साहिब वजाहत आदमी है तो उसको लौट जाना चाहिए, शरीक नहीं होना चाहिए। पहले से मालूम हो तो जाना ही नहीं चाहिए, पहले से मालूम न और गए और वहाँ जाकर देखा तो लौट जाना चाहिए। और अगर साहिब वक़ार या साहिब असर आदमी नहीं है तो उस सूरत में उसको वापस हो जाए, या अगर वो जाए तो सिर्फ क्या है उसी तरीके से रहकर आ जाएगी। ورأى ابن مسعود رضي الله عنه سورة في البيت فرجع. ودعا ابن عمر رضي الله عنهما أبا أيوب رضي الله عنه فرأى في البيت سترا على الجدار. दीवार पर चादरें लगाई हुई थी तो उन्होंने कहा तुमने काबा बना दिया अपने घर को, और इस तरह में वो वापस वहाँ से लौट गए। فقال ابن عمر رضي الله عنهما: غلبنا عليه النساء. فقال: من كنت أخشى عليه فلم أكن أخشى عليك، والله لا أطعم لكم طعاما. فرجع. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم انها اخبرته انها اشترت نمرقة فيها تصاوير فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخل. हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि पर्दे में तस्वीरें हैं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद घर में दाखिल नहीं हुए। فلم يدخل فعرفت في وجهه الكراهة فقلت: يا رسول الله اتوب الى الله والى رسوله ماذا اذنبت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال هذه النمرقة؟ قالت: فقلت: اشتريتها لك لتدخل عليه وتوسدها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان اصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامه ويقال لهم: احيوا ما خلقتم. وقال: ان البيت الذي فيه الصور لا تدخله الملائكه. باب قيام المراه على الرجال في العرس وخدمتهم بالنفس. حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حازم بن سهيل رضي الله عنه قال: لما عرس ابو اسيد الساعدي دعا النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه فما صنع له طعاما ولا قربه اليهم الا امراته ام اسيد ولا تمرات في ثور من حجاره من الليل. فلما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من الطعام اماتته له فسقته تحفه بذلك. باب النقيع والشراب الذي لا يسكر في العرس. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن القاري وعن ابي حازم قال سمعت سهل بن سعد ان ابا اسيد الساعدي رضي الله عنه دعا النبي صلى الله عليه وسلم بعرسه فكانت امراته خادمته يومئذ وهي العروس فقالت او قال: اتدرون ما انقعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ انقعت له تمرات من الليل في ثور. باب المداراة مع النساء وقول النبي صلى الله عليه وسلم: انما المرأة قد ضلع. हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाया कि औरत के साथ मुदारात के साथ नरमी से बर्ताव करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको वाली पसली से पैदा किया, इसलिए कुछ न कुछ कजी और टेढ़ापन इसमें लगेगा। जी حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المرأة كالضلع ان اقمتها كسرتها. सख्ती करोगे और सख्ती करके सीधा करने की सही करने की कोशिश करोगे तो टूट जाएगी। وان استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج. باب الوصاة بالنساء. حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا حسين الجعفي عن زائدة عن ميسرة عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فلا يؤذي جاره.
वास्तौसू बिन्निसाइ खैरन वस्तौसू बिन्निसाइ खैरा, औरतों के साथ खैर का मामला करो। فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نتقي الكلام والانبساط الى نسائنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم حين بدا ان ينزل فينا شيء فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم تكلمنا हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इंबिसात और खुशियाँ ज़्यादा हम बीवियों के साथ भी नहीं मना सकते थे, इस वजह से कहीं कुरान पाक में उसका तज़किरा आ जाए। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद वही का वो मसला ख़त्म हो गया, तो हम क्या इंबिसात के साथ रहने लगे। बाबू कौलिही वो अनफुसकुम व अहलिकुम नारा। हज़रत ने फरमाया यहाँ पर ये, लेकिन इब्तिदाई दौर में आज से तकरीबन 50 साल पहले तक का हालत था, अब तो हालत बिल्कुल बदल गई है। और तब के दूल्हा दुल्हन अगर अब अभी आ जाए तो उनको न तो शर्म होगी न हया होगी, कोई भी बात नहीं होगी। लेकिन आज से 50 साल पहले हमारा ज़माना था, उस ज़माने में भी बाप या माँ बैठी हुई हो तो उस सूरत में दूल्हा दुल्हन आपस में बात करें या मशवरा करें, ये क्या है, शर्म की बात महसूस की जाती थी। जी حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول فالامام راع وهو مسؤول والرجل راع على اهله وهو مسؤول والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول الا وكلكم راع وكلكم مسؤول باب حسن المعاشرة مع الاهل। अहलिया के साथ अच्छे माशरे के साथ रहना चाहिए, कभी बातचीत भी करनी चाहिए, कभी क्या है गपशप भी लड़ानी चाहिए, गिबत वगैरह ना हो लेकिन गपशप वगैरह की जाए तो ये जायज़ और दुरुस्त है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की एक गपशप यहाँ पर तुम्हारे सामने आ रही है। शमाइल तिरमिज़ी में तफसील के साथ आएगी कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने 11 औरतों का वाक़या ज़िक्र किया। एक मरतबा 11 औरतें जमा हुई और हर एक ने कहा कि हर एक आदमी अपना अपना पूरा हाल बयान करे। हर एक ने अपना अपना हाल बयान किया जी, और वो सारा हाल हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। तो औरतों के साथ औरतों की बात भी सुननी चाहिए, बशर्ते कि उसमें गिबत या क्या है दूसरी कोई ऐसी नाजायज़ चीज़ न हो। जी حدثنا سليمان بن عبد الرحمن وعلي بن حجر قال اخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا هشام بن عروه عن عبد الله بن عروه عن عروه عن عائشه رضي الله عنها قالت جلس 11 امراه فتعاهدن وتعاقدن ان لا यानी आपस में उन्होंने मुआहिदा किया और आपस में उन्होंने तय किया कि हर एक आदमी सही सही अपनी जो हालत है, अपने घर वालों की जो हालत है उसको बयान करे। وتعاقدنا ان لا يكتبن من اخبار ازواجهن شيئا. قالت الاولى زوجي لحم جمل غث على راس جبل لا سهل فينتقى ولا سمين فينتقل. قالت الثانيه زوجي لا ابث خبرا اني اخاف ان لا اذر ان اذكره اذكر حجرا وبجرا. قالت الثالثه زوجي العشنق ان انطق تلق وان اسكت علق. قالت الرابعه زوجي كليل تهامه لا حر ولا قر ولا مخافه ولا سآمه. قالت الخامسه زوجي ان دخل فهد وان خرج اسد ولا يسأل عما اعين. قالت السادسة زوجي نكل لفة وإن شرب اشتفى وإن اضطجع التفى ولا يريد الكفة ليعلم البثة. قالت السابعة زوجي غيايا أو قال عيايا تغاقى كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كلا لك. قالت الثامنة زوجي المس مس أرنب والريح ريح زرنب. قالت التاسعة زوجي رفيع العماد طويل النجاد عظيم الرماد قريب البيت من النار. قالت العاشرة زوجي مالك وما مالك خير من ذلك له إبل كثيرات المبارك قليلات المسارح وإذا سمعنا صوت المزهر أيقن أنهن هوالك. قالت 11 زوجي أبو زرع فما أبو زرع أناس من حلي أذنية وملا من شحم عضية وملا من شحم عضية وبجحني فبجحت إلي نفسي وجدني في أهل غنيمة بشق فجعلني في أهل صليل وأقيت ودائس ومنق فعنده أقول فلا أقبح وأرقد فأتصبح وأشرب فأتقنح. أم أبي زرع فما أم أبي زرع فما أم أبي زرع عقومها رضاع وبيتها قسع. ابن أبي زرع فما ابن أبي زرع مضجعه كمثل شطوة وتشبعه ذراع الجفرة. بنت أبي زرع فما بنت أبي زرع توع أبيها وتوع أمها ملء كسائها وغير جارتها. جارية أبي زرع فما جارية أبي زرع لا تموت حديثها تنفيذا ولا تنقف بيرتنا تنقيثا ولا تملأ بيتنا تعشيشا. قالت خرج أبو زرع والأوطاب تنخب
فلقي امرأة معها ولدان لها كالفهدين यानी अबू ज़र कहीं बाहर निकले, किसी औरत को देखा, उसके ऊपर वो आशिक हो गए और उसके साथ शादी कर ली और मुझे तलाक दे दी। معها ولدان لها كالفهدين يلعبان من تحت خصرها برمانتين فطلقني ونكحها فنكحت بعده رجلا سريا ركب شريا واخذ خطيا وراح عليها نعما ثريا فاعطاني من كل رائحة زوجا وقال كلي ام زرع وميلي اهلك قالت فلو جمعت كل شيء اعطانيه ما بلغ यानी दूसरे आदमी ने मुझे जितना दिया सब बहुत कुछ दिया, लेकिन वो पहले शौहर के मुकाबले में ये कुछ भी नहीं है। قالت عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت لك كبزرع لأم زرع. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها كان الحبش يلعبون باحترابهم فسترني رسول यानी الله हबशी हजरात जो मस्जिद नबी के आंगन में खेला करते थे, मशकिया करते थे, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दे के एहतियात के साथ वो दिखलाया। فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا انظر فما زلت انظر حتى كنت انا انصرف فقدروا قدر جارية الحديث بسن تسمع اللهو. باب موعظة الرجل ابنته لحال زوجها. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعبة عن الزهري قال اخبرني عبد الله بن عبد الله بن ابي ثور عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال لم ازل حديثا على ان اسال عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن المرأتين من ازواج النبي صلى الله عليه وسلم اللتين قال الله تعالى ان تتوبا الى الله فقد سقط قلوبهما حتى حج وحجت معه وعدلت معه بإجابة فتبرزت ثم جاء فسقطت على يديه منها فتوضا فقلت له يا امير المؤمنين من المرأتان من ازواج النبي صلى الله عليه وسلم اللتان قال الله تعالى ان تتوبا الى الله فقد سقط قلوبهما قال وعجبا لك يا ابن عباس هما عائشة وحفصة. ثم استقبل عمر الحديث يسوقه قال كنت انا وجارني من الانصار في بني امية بن زيد وهم من عوالي المدينة وكنا نتناوب النزول على النبي صلى الله عليه وسلم فينزل يوما وانزل يوما فاذا نزلت جئته بما حدث من خبر ذلك اليوم من الوحي او غيره واذا نزل فعل مثل ذلك وكنا معشر قريش نغلب النساء فلما قدمنا على الانصار اذا قوم कुरैश के ऊपर औरतें गालिब नहीं थी। वकुलना माशरा कुरैश नगलबुन निसा, हम औरतों के ऊपर गालिब थे, यानी औरतें हमारे सामने क्यों नहीं कर सकती थी। فلما قدمنا على الانصار اذا قوم تغلبهم النساء और जब मदीना मुनव्वरा आए तो मदीना मुनव्वरा में औरतें मर्दों के ऊपर गालिब थी। فطفق نساؤنا ياخذن من ادب نساء الانصار فسخطت على امرأتي فراجعتني فانكرت ان تراجعني قالت ولم تنكر ان اراجعك فوالله ان ازواج النبي صلى الله عليه وسلم لا يراجعنه وان احداهن لا تهجره اليوم حتى الليل فافزعني ذلك وقلت لها قد خاب من فعل ذلك منهن. ثم جمعت عليه ثيابي فنزلت فدخلت على حفصة فقلت لها اي حفصة اتغاضب احداكن النبي صلى الله عليه وسلم اليوم حتى الليل؟ قالت نعم. فقلت قد خبت وخسرت افتأمنين ان يغضب الله لغضب رسوله صلى الله عليه وسلم فتهلكي؟ لا تستكثري النبي صلى الله عليه وسلم ولا تراجعيه في شيء ولا تهجريه وسليني ما بدا لك ولا يغرنك ان كانت جارتك اوضع منك واحب الى النبي صلى الله عليه وسلم. की तरफ इशारा करके कहा कि वो ज्यादा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूबा है। قال عمر رضي الله عنه فكنا قد تحدثنا ان غسان ينعل الخيل لتغزونا فنزل صاحب الانصاري يوم نوبته فرجع الينا عشاء فضرب بابي ضربا شديدا وقال اتم هو فخشيت فخرجت اليه فقال قد حدث اليوم امر عظيم. قلت ما هو اجا غسان؟ قال لا بل اعظم من ذلك واهول. طلق النبي صلى الله عليه وسلم نساءه فقلت خابت حفصه وخسرت قد كنت اظن هذا يوشك ان يقول فجمعت علي ثيابي فصليت صلاه वो बात हुई कि उस वक्त ने समझा था कि ये ऐसा कर रहे हैं तो ज़रूर इसका नतीजा यही होगा जो आज मैं सुन रहा हूँ। فجمعت علي ثيابي فصليت صلاة الفجر مع النبي صلى الله عليه وسلم فدخل النبي صلى الله عليه وسلم مشروبة له فاعتزل فيها ودخلت على حفصة فإذا هي تبكي فقلت ما يبكيك ألم أكن حذرتك هذا أطلقكن النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت لا أدري ها هو ذا معتزل في المشروبة. فخرجت فجئت إلى المنبر فإذا حضر رهط يبكي بعضهم فجلست पूरा वाक़या तफसील के साथ गुजरा हुआ है। فجلست معهم قليلا ثم غلبني ما اجد فجئت المشربة التي فيها النبي صلى الله عليه وسلم فقلت لغلام له اسود استاذن لعمر فدخل الغلام فكلم النبي صلى الله عليه وسلم ثم رجع فقال كلمت النبي صلى الله عليه وسلم وذكرتك له فصمت فانصرفت حتى جلست مع الرهط الذين عند المنبر ثم غلبني ما اجد فجئت فقلت للغلام استاذن لعمر فدخل ثم رجع فقال قد ذكرتك له فصمت فرجعت فجلست مع الرهط الذين عند المنبر
المنبر ثم غلبني ما أجد فجئت الغلام فقلت استأذن فدخل ثم رجع إلي فقال قد ذكرتك له فصمت فلما وليت منصرفا قال إذا الغلام يدعوني فقال قد أذن لك النبي صلى الله عليه وسلم فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو مضطجع على رمال حسير ليس بينه وبينه فراش قد أثر الرمال بجنبه متكئا على وسادة من أدم حشوه لي فسلمت عليه ثم قلت وأنا قائم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أطلقت نساءك فرفع لي بصره فقال لا فقلت الله أكبر ثم قلت وأنا نائم أستأنس يا رسول الله وأنا قائم أستأنس हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानुष करने के लिए खड़े खड़े मैंने ये बात कही يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو رأيتني وكنا معشر قريش نقيم النساء فلما قدمنا المدينة إذا قوم تغلبهم نساء فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم ثم قلت يا رسول الله لو رأيتني ودخلت على حفصة فقلت لها لا يغرنك أن كانت جارتك أوضى منك وأحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد عائشة فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم تبسمة أخرى فجلست حين رأيت تبسم فرفعت بصري في بيتي فوالله ما رأيت فيه شيئا يغض البصر غير أهبة ثلاثة فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعو الله فليوسع على أمتي فإن فارسا والروم قد وسع عليهم وأعطوا الدنيا وهم لا يعبدون الله فجلس النبي صلى الله عليه وسلم وكان متكئا فقال أو في هذا أنت يا ابن الخطاب إن أولئك قوم عجبوا طيباتهم في الحياة الدنيا فقلت يا رسول الله استغفر لي فاعتزل النبي صلى الله عليه وسلم النساء من اجل ذلك الحديث حين افشته حفصه الى عائشه 29 ليله وكان قال ما انا بداخل عليهن شهرا من شده موجدته عليهن حين عاتبه الله فلما مضت 29 ليله دخل على عائشه رضي الله عنها فبدا بها فقالت له عائشه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انك كنت قد اقسمت على لا تدخل علينا شهرا وانما اصبحت من 29 ليله اعودها عدا فقال الشهر 29 فكان ذلك شهر 29 ليله قالت عائشه رضي الله عنها ثم انزل الله الاخير فبدا بي أول امرأة من نسائي فاخترته ثم خير نساء كلهن فقلنا مثل ما قالت عائشة رضي الله عنها باب صوم المرأة بإذن زوجها تطوعا अगर औरत नफल रोज़ा रखना चाहे तो शौहर से इजाज़त लेकर वो रख सकती है जी حدثنا محمد بن مقدم قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تصوم المرأة وبعدها شاهد إلا بإذنه باب إذا باتت المرأة مهاجرة فراش زوجها حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن سليمان عن ابي حازم عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دعا الرجل امراته الى فراشه فابت ان تجيء لعنتها الملائكه حتى تصبح حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة قتادة عن سلالة عن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا باتت المراه مهاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكه حتى ترجع باب لا تأذن المرأة في بيت زوجها الا باذنه अगर औरत को कोई मकान या कमरा दिया हुआ है तो उस औरत को किसी दूसरे को उस कमरे में बुलाने की या आने की इजाज़त देना दुरुस्त नहीं है कहीं शौहर को नागवार गुजरे और मामला ख़राब हो जाए जी حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعب قال حدثنا ابو زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل للمراه ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه ولا تاذن في بيته الا باذنه وما انفقت من نفقه عن غير امره فانه يؤدى اليه شطره ورواه ابو زناد ايضا عن موسى عن ابيه عن ابي هريره رضي الله عنه في الصوم باب حدثنا مسلم قال حدثنا اسماعيل قال اخبرنا تيمي عن ابي عثمان بن سلمة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قلت على باب الجنه فكان عامه من دخلها المساكين واصحاب الجد محبوسون غير ان اصحاب النار قد امر بهم الى النار وقلت على باب النار فاذا عامه من دخلها النساء باب كفران العشير وهو الزوج وهو الخليط من المعاشره فيه عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما انه قال خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس معه فقام قياما طويلا نحوا من سوره البقره ثم ركع ركوعا طويلا ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم سجد ثم قام فقام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الاول ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الاول ثم رفع ثم سجد ثم انصرف وقد نزلت الشمس فقال ان الشمس والقمر ايتان من ايات الله لا يخسفان لموت احد ولا لحياته فاذا رايتم ذلك فاذكروا الله قالوا يا رسول الله رايناك تناولت شيئا من في مقامك هذا ثم رايناك تكعكعت فقال اني رايت الجنه او قال اريد الجنه فتناولت منها انقودا ولو اكلته لاكلتم منه ما بقي في الدنيا ورايت النار فلم ارى اليوم منظرا قط ورايت اكثر اهلها النساء قالوا لما يا رسول الله قال بكفرهن قيل يكفرن بالله قال يكفرن العشر ويكفرن الاحسان ولو احسنت الى احداهن الدهر ثم رات منك شيئا قالت ما رايت منك خيرا قط حدثنا عثمان بن الهيثم قال حدثنا عوف عن ابي رجاء عن عمران رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. تابعه أيوب وسلم بن زرير. باب لزوجك عليك حق. قال أبو جحيفة رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم حدثنا محمد بن خالد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ قلت بلى يا رسول الله. قال فلا تفعل صم وافطر وقم ونم فإن لجسدك عليك حقا وإن لروحك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا. باب المرأة راعية في بيت زوجها. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والأمير راع والرجل راع على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. باب قوله تعالى الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض إلى قوله إن الله كان عليا كبيرا. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني حميد عن انس رضي الله عنه قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم النساء شهرا وقعد في مشوبة الله فنزل ل 29 فقيل يا رسول الله انك آليت على شهر قال ان شهر 29. باب هجرة النبي صلى الله عليه وسلم نساءه في غير بيوتهن. ويذكر عن معاوية بن حيدة رضي الله عنه رفعه غير ان لا تهجر الا في البيت والاول وصحبه. حدثنا ابو عاصم عن ابن جرير وحدثني محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابن جرير قال اخبرني يحيى بن عبد الله بن سيفي ان إكرمة بن عبد الرحمن بن الحارث اخبره ان ام سلمة رضي الله عنها اخبرته ان النبي صلى الله عليه وسلم حلف لا يطول على بعض اهله شهرا فلما مضت 29 يوما غدا علينا اوراحا فقيل له يا نبي الله صلى الله عليه وسلم حلفت ان لا تدخل علينا شهرا قال ان الشهر يكون 29 يوما. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا مروان بن معاويه قال حدثنا ابو يعقوب قال تذاكرنا عند ابي الضحى فقال حدثنا ابن عباس رضي الله عنهما قال اصبحنا يوما ونساء النبي صلى الله عليه وسلم يبكين عند كل امراه منهن اهلها فخرجت الى المسجد فاذا هو ملآن من الناس فجاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه فصعد الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في غرفه له فلم يجب احد ثم سلم فلم يجب احد ثم سلم فلم يجب احد فناداه فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال اطلقت نساءك؟ فقال لا ولكن آليت منهن شهرا فمكث 29 ثم دخل على نسائه. باب ما يكره من ضرب النساء وقوله واضربوهن ضربا غير مبرر. यानी मारने का हुक्म तो दिया गया है लेकिन मारने का मतलब ये नहीं कि जैसा भैंस और गाय को मारा जाता है इस तरीके से औरत को मारना दुरुस्त नहीं है। ऐसा फरमाया करते थे कि औरत को मारने की इजाज़त दी है वो इस तरीके से उसको ओढ़नी के ज़रिए से पकड़े और ओढ़नी जो है उस ओढ़नी के ज़रिए से मारे उसे क्या लगेगा जी। حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن ابيه عن عبد الله بن زمعة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يجلد احدكم امراته جلد العبد ثم يجامعها في اخر اليوم. باب لا تطيع المرأة زوجها في معصية. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا ابراهيم بن نافع عن الحسن هو ابن مسلم عن صفية عن عائشة رضي الله عنها ان امرأة من الانصار زوجت ابنتها فتمعط شعر رأسها فجاءت الى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقالت ان زوجها امرني ان اصل في شعرها فقال لا انه قد دعين الموصلات. باب قوله وإن امرأة خافت من بعده نشوزا أو إعراضا. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا أبو معاذ عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا أو إعراضا قالت هي المرأة تكون عند رجل لا يستكثر منها فيريد طلاقها ويتزوج غيرها تقول له أمسكني ولا تطلقني ثم تزوج غيري فأنت في حل من النفقة علي والقسمة لي. فذلك قوله تعالى فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير. باب العزل. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جرير عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال كنا نعزل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو اخبرني عطاء سمع جابر رضي الله عنه قال كنا نعزل والقران ينزل. وعن عمرو عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال كنا نعزل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم والقران ينزل. حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء قال حدثنا جويرية عن مالك بن انس عن الزهري عن ابن محيص عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال اصبنا سميا فكنا نعزل فسالنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال او انكم لتفعلون؟ قالها ثلاثا ما من نسمة كائنة الى يوم القيامة الا هي كائنة. باب القرعة بين النساء اذا اراد سفرا. حدثنا منعم قال حدثنا عبد الوحيد بن ايمن قال حدثني ابن ابي هريره عن القاسم عن عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج اقرع بين نسائه فطارت القرعه لعائشه وحفصه وكان النبي صلى الله عليه وسلم اذا كان بالليل سار مع عائشه يتحدث فقالت حفصه الا تركبين ليله بعيد واركب بعيرك تنظرين
انظر؟ فقالت بلى، فركبت فجاء النبي صلى الله عليه وسلم الى جمل عائشه وعليها حفصه فسلم عليها ثم سار حتى نزلوا وافتقدته عائشه رضي الله عنها فلما نزلوا جعلت رجليها بين الكتف وتقول يا رب سلط علي عقربا او हजरत حية आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने पाँव इस घर में डाल के अल्लाह के बिच्छू को भेज दे के मुझे काट लो। او حية تلدغني ولا استطيع ان اقول له شيئا. باب المرأة تهب يومها من زوجها لضرتها وكيف يقسم ذلك. حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها ان سوده بنت زمعه وهبت يومها لعائشه وكان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل لعائشه بيومها ويوم سودتها. باب العدل بين النساء ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء الى قوله واسعا حكيما. باب اذا تزوج البكر على الثيب. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا خالد عن ابي قلابه عن انس رضي الله عنه ولو شئت ان اقول قال النبي صلى الله عليه وسلم ولكن قال السنه اذا تزوج البكر اقام عندها 7 واذا تزوج الثيب اقام عندها 3. باب اذا تزوج الثيب على البكر. حدثنا يوسف بن راشد قال حدثنا ابو سلمة अगर किसी आदमी ने शादी की और उसके पास पहले से कोई बाक़िरा औरत है और उसके बाद सैयबा को उसने निकाह किया, या पहले से कोई सैयबा औरत है और उसके बाद उसने बाक़िरा से निकाह किया, तो उन दोनों के दरमियान अदल करने की क्या सूरत होगी, पहले कितने दिन इसके पास रहे, उसको इस बाब में जिक्र किया जा रहा है। حدثنا يوسف بن راشد قال حدثنا ابو سلمة عن سفيان قال حدثنا ابو جندب وخالد عن ابي قلابة عن انس رضي الله عنه قال من السنه اذا تزوج الرجل البكر على الثيب اقام عندها 7 وقسم واذا تزوج الثيب على البكر اقام عندها 3 وقسم. قال ابو قلابة ولو شئت لقلت ان انس رفعه الى النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الرزاق اخبرنا سفيان عن ايوب وخالد قال خالد ولو شئت قلت رفعه الى النبي صلى الله عليه وسلم. باب من رفع على نسائه في غسل واحد. एक ही मरतबा गुस्ल में 2 औरतों के साथ 3 औरतों के साथ जमा करे, दरमियान में गुस्ल न करे तो ये जायज़ और दुरुस्त है। حدثنا عبد العلاء بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة ان انس بن مالك رضي الله عنه حدثهم ان نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في الليله الواحده وله يومئذ 9 نسوة. باب دخول الرجل على نسائه في اليوم. حدثنا فروة قال حدثنا علي بن مسلم عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا انصرف من العصر دخل على نسائه فيدعو من احداهن فدخل على حفصه فاحتبس اكثر ما كان يحتبس. باب اذا استاذن الرجل نساءه في ان يمرض في بيت بعضهن فاذن له. حدثنا اسماعيل قال حدثني سليمان بن بلال قال هشام بن عروه قال اخبرني ابي عن عائشه رضي الله عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسال في مرضه الذي مات فيه اين انا غدا يريد يوم عائشه فاذن له ازواجه يكون حيث شاء فكان في بيت عائشه رضي الله عنها حتى مات عندها. قالت عائشه رضي الله عنها فمات في اليوم الذي كان يدور علي فيه في بيتي فقبضه الله وان راسه لبين نحري وسحري وقال طريقه ريقي. باب حب الرجل بعد النساء افضل من بعض. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن يحيى عن عبيد بن حنين سمع ابن عباس وعن عمر رضي الله عنه دخل على حفصه قال يا بني لا تغرنك هذه التي اعجبها حسنها حب رسول الله صلى الله عليه وسلم اياها يريد عائشه فقصصت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فتبسم. باب المتشبع بما لم ينل وما انهى عن من ادخال الضرر. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن هشام عن فاطمه عن اسماء رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثني محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى عن هشام حدثتني فاطمه عن اسماء رضي الله عنها ان امراه قالت يا رسول الله ان لي ضرا فهل علي جناح؟ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत ने आकर कहा कि मेरी एक सौतन है और मुझे कुछ दिया तो नहीं है शौहर ने, लेकिन मैं ऐसा ज़ाहिर करूँ कि शौहर ने मुझे दिया है और सौतन को नहीं दिया है ताकि उसका दिल जले। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा करना दुरुस्त नहीं है। जी يا رسول الله ان لي ضرة فهل علي جناح ان تشبعت من زوجي غير الذي يعطيني؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبع بما لم يعطى كلابس ثوبي زور. باب الغيرة. وقال وراد عن المغيرة رضي الله عنه قال سعد بن عبادة لو رايت رجلا مع امرأتي لضربته بسيف غير مصفح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اتعجبون من غيرة سعد لانا اغير منه والله اغير مني. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش عن شقيق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من احد اغير من الله من اجل ذلك حرم الفواحش وما अल्लाह तबारक व तआला ने इसी वजह से नाजायज़ उमूर को या ख्वाहिशात को जो मना किया है वो अल्लाह तबारक व तआला को शर्म आती है, नापसंद है इस वजह से। وما احد احب اليه المدح من الله. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا امه محمد ما احد اغير من الله ان يرى عبده او امته يزني. يا امه محمد لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن يحيى عن ابي سلمه عن عروه بن الزبير حدثنا عن امه اسماء رضي الله عنها انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا شيء اغير من الله.
وعن يحيى ان ابا سلمة حدثه ان ابا هريرة رضي الله عنه حدثه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة انه سمع ابا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال ان الله تعالى يغار وغيرة الله ان ياتي المؤمن ما حرم الله. حدثنا محمود قال حدثنا ابو سلمة قال حدثنا هشام قال اخبرني ابي عن اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنه قالت تزوجني الزبير وما له في الارض من مال ولا مملوك ولا شيء غير ناضح. हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के यहाँ घर में कोई काम करने वाला न था। इस वजह से हज़रत अस्मा खुद काम किया करती थी। मौजूदा ज़माने की जो आलिमाएँ हैं वो कहती है कि हम तो काम नहीं करते, तो हज़रत अस्मा से भी बढ़ गई कि غير ناضح وغير فرسه فكنت اعرف فرسه واستقي الماء واحرز غربه واعجل ولم اكن احسن اخبز وكانت تخبز جارات لي من الانصار وكنا نسوة صدق. अच्छा खाना नहीं पका सकती थी, अच्छी रोटी मुझे बनाना नहीं आती थी, मेरी पड़ोसन आकर बना जाया करती थी जी। وكنت انقل النوى من ارض الزبير الذي اقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على راسي وهي مني على ثلثي فرسخ فجئت يوما والنوى على راسي فلقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه एक मरतबा मेरे हाथ पर क्या है, मेरे सर के ऊपर बहुत सारे खजूर की गुठलियाँ थी और वो खजूर की गुठलियाँ रखी थी सिर्फ इस वजह से कि वो जानवरों को खिलाने के लिए ला रही थी। रास्ते में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे मिल गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरे साथ इस ऊँटनी पर तुम सवार हो जाओ, लेकिन मैं शर्माई कि मैं कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवार हो सकती हूँ जी। فلقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه نفر من الانصار فدعاني ثم قال اخ ليحملني خلفه فاستحييت ان اسير مع الرجال وذكرت زبير وغيرته وكان اغير الناس فعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد استحييت فمضى فجئت زبير فقلت لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم على راس النوى ومعه نفر من اصحابي فاناخ لي اركب فاستحييت منه وعرفت غيرتك فقال والله لحملك النوى كان اشد علي من ركوبك معه. यानी तुम जो खजूर की गुठलियाँ सर पर उठाकर लाती हो मुझे बड़ा भारी लगता है, लेकिन क्या करूँ मेरे पास कोई बांधी है नहीं कि जो लाए। قالت حتى ارسل الي ابو بكر بعد ذلك بخادم يكفيني سياسه الفرس فكانما اعتقني. حدثني علي قال حدثنا ابن علية عن حميد عن انس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا باع بنساء فارسلت احدى امهات المؤمنين بصحفه فيها طعام فضربت التي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها للخادم فسقطت الصحفه فانفلقت فجمع النبي صلى الله عليه وسلم فلق الصحفه ثم جعل يجمع فيها الطعام الذي كان في الصحفه ويقول غارت امكم ثم حبس الخادمة حتى أتي بصحفة من عند التي هو في بيتها فدفع الصحفة الصحيحة إلى التي كسرت صحفتها وأمسك المكسورة في البيت التي كسرت. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا معتمد عن عبيد الله عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت الجنة أو قال أتيت الجنة فأبصرت قصرا فقلت لمن هذا؟ قالوا لعمر بن الخطاب فأردت أن أدخله فلم يمنعني إلا علمي بغيرته. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا رسول الله بأبي أنت وأمي يا نبي الله أو عليك أغار. حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم جلوس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما أنا نائم رأيتني في الجنة بين امرأة تتوضأ إلى جانب قصر فقلت لمن هذا؟ قال هذا لعمر فذكرت غيرته فوليت مدبرا فبكى عمر وهو في المسجد ثم قال أو عليك يا رسول الله أغار باب غيرة النساء ووجههن. حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثني ابو سمة عن هشام عن ابيه عن عائشة رضي الله عنها قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اني لا اعلم اذا كنت عني راضية واذا كنت علي غضبا. قالت فقلت من اين تعلم ذلك؟ فقال اما اذا كنت عني راضية فانك تقولين لا ورب محمد واذا كنت غضبا قلت لا ورب ابراهيم. قالت قلت اجل والله يا رسول الله ما اهجر الا اسمك. حدثني احمد بن ابي رجاء قال حدثنا النضر عن هشام قال اخبرني ابي عن عائشه رضي الله عنها انها قالت ما غرت على امراه لرسول الله صلى الله عليه وسلم كما غرت على خديجه لكثره ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم اياها وثنائه عليها وقد اوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يبشرها ببيت لها في الجنه من قصب. باب ذنب الرجل عن ابنته في الغيره والانصاف. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن ابي بريدة عن ابي سعيد بن مخرمة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وهو على المنبر ان بني هشام بن المغيرة استأذنوني في ان ينكحوا ابنتهم علي بن ابي طالب فلا اذن ثم لا اذن الا ان يريد ابن ابي طالب ان يطلق ابنتي وينكح ابنتهم فانما هي بضعة مني يريبني ما ارابها ويؤذيني ما اذاها. هكذا. باب يقل الرجال ويكثر النساء.
وقال ابو موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيرى الرجل الواحد تتبعه 40 امرأة يلوذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. حدثنا حفص بن عمر الحوضي قال حدثنا هشام بن قتادة عن انس رضي الله عنه قال لو حدثنكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحدثكم به احد غيري. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويكثر الجهل. क़यामत की अलामत में से इल्म का कम हो जाना, जहालत का बढ़ जाना, ويكثر الزنا जिना की कसरत हो जाना, ويكثر شرب الخمر शराब कम पिया जाना, ويقل الرجال ويكثر النساء और मर्द कम हो जाएंगे और औरतें ज़्यादा होगी. حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. باب لا يخلون رجل بامرأة إلا ذو محرم والدخول अगर किसी अजनबी औरत के साथ तखलिया करना, तन्हाई में बैठना जायज़ नहीं है. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن يزيد بن ابي حبيب عن ابي خير عن عقبة بن عمرو رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اياكم الدخول على النساء. فقال رجل من الانصار يا رسول الله صلى الله عليه وسلم افرايت الحموى. शौहर का छोटा भाई कहा कि वो तो मौत है, उससे तो बहुत ज़्यादा एहतियात करना चाहिए, देवर जिसको कहते हैं. قال الحم الموت. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن ابي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يخلون رجل بامرأة الا مع ذي محرم. فقام رجل فقال يا رسول الله امرأتي خرجت حاجة وكتبت في غزوة كذا وكذا. قال ارجع فحج مع امرأتك. باب ما يجوز ان يخلو الرجل بالمرأة عند الناس. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قتيبة قال حدثنا شعبة بن هشام قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه قال جاءت امرأة من الانصار الى النبي صلى الله عليه وسلم فخلا بها فقال والله انكن لاحب الناس الي. باب ما ينهى من دخول المتشبهين بالنساء على المرأة. हिजड़े जो हैं, जो औरतों की मुशाबहत किया करते हैं, उनको औरतों के ऊपर नाफिल होना जायज़ है या नहीं, वो शुरू है. حدثنا عثمان بن ابي شيبة قال حدثنا عبد الله عن هشام بن عروة عن ابي عن زينب بنت ام سلمة عن ام سلمة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان عندها وفي البيت مخنث. فقال المخنث لاخي ام سلمة عبد الله بن ابي امية ان فتح الله لكم الطائف غدا ادلك على ابنة غيلان فانها تقبل ب4 وتدبر ب8. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخلن هذا عليكم. باب نظر المرأة الى الحبش ونحكي من غير غيبة. حدثنا اسحاق بن ابراهيم الحذري عن عيسى عن الاوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله बगैर عنها. शहवत के, यानी अगर दिल में शहवत का ख्याल न हो और मर्दों की तरफ देखना चाहे तो देख सकती है, लेकिन मर्दों के लिए शहवत हो तो देखना ही हराम है, लेकिन शहवत न हो तो भी मर्दों का औरतों की तरफ देखना मना है. عن عائشة رضي الله عنها قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسترني بردائه وأنا أنظر إلى الحبشة يلعبون في المسجد حتى أكون أنا الذي أسهم فانظروا قدر الجارية الحديثة بسن الحديثة عن اللهو. باب خروج النساء بحوائجهن. अपनी ज़रूरत की वजह से अगर वो औरतें निकलती है तो औरतों का घर से बाहर निकलना ज़रूरत की वजह से, कीमत की वजह से जायज़ नहीं. حدثنا علي بن مسلم عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت خرجت سوداء بنت زمعة ليلا فرآها عمر فعرفها فقال إنك والله يا سوداء ما تخفين علينا. فرجعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له وهو في حجرته يتعشى وإن في يدها لعرفة فأنزل عليه فرفع عنه وهو يقول قد أذن الله لكن أن تخرجن لحوائجكن. باب استئذان المرأة زوجها في الخروج إلى المسجد وغيره. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سالم عن ابيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اذا استاذنت امراه احدكم من المسجد فلا يمنعها. باب ما يحل من الدخول والنظر للنساء في الرضاع. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها انها قالت جاء عمي من الرضاعه فاستاذن علي فابيت ان اذن له حتى اسال رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسالته عن ذلك فقال انه عمك فاذني له. قالت فقلت يا رسول الله انما ارضعتني المراه ولم يرضعني الرجل. قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه عمك فليرث عليك. قالت عائشه وذلك بعد ان ضرب علينا الحجاب. قالت عائشه رضي الله عنها يحرم من الرضاعه ما يحرم من الولاده. باب لا تباشر المراه فتنعتها لزوجها. अगर कोई औरत किसी दूसरी औरत के मुताबिक उसके शौहर के सामने बताया कि फलानी की औरत ऐसी है, ऐसी है, ऐसी है, तो क्योंकि ये पूछने का सबब है, इस वजह से उसे संगठन ने मना किया कि कोई औरत किसी दूसरे मर्द की तारीफ उसके सामने न करे. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن ابي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تباشر المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها.
حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني شقيق قال سمعت عبد الله رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تباشر المراه فتنعل لزوجها كانه ينظر اليها. باب قول الرجل لا تفن الليله على نسائه. حدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن ابي طاووس عن ابي هريره رضي الله عنه قال عن ابي هريره رضي الله عنه قال سليمان بن داود عليه السلام لا تفن الليله ب100 امراه تلد كل امراه غلاما يقاتل في سبيل الله. فقال له الملك قل ان شاء الله فلم يقل ونسي فاطاق بهن ولم تلد منهن الا امراه اسم انسان. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قال ان شاء الله لم يحدث وكان ارجى لحاجته. باب لا يترك اهله ليلا اذا اطال الغيبه مخافه ان يفهم بينهم. जब लंबा ज़माना गुजर गया बाहर रहते हो तो रात को अचानक घर में आना दुरुस्त नहीं है, इत्तला करके आना चाहिए जी. ان يخبرهم او يلتمس عثراتهم. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن دثار قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره ان ياتي الرجل اهله طرقا. حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا حسين بن سليمان عن الشعبي انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اطال احدكم الغيبه فلا يترك اهله ليلا. باب طلب الولد. حدثنا مسدد عن هشيم عن سيار عن الشعبي عن جابر رضي الله عنه قال كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوه فلما قفلنا تعجلت على بعير قطوف فلحقني راكب من خلفي فالتفت فاذا انا برسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يعجلك؟ قلت اني حديث عهد بعرس. قال فبك تزوجت ام ثيبا؟ قلت بل ثيبا. قال فهلا جاريه تلاعبها وتلاعبك؟ قال فلما قدمنا ذهبنا لندخل فقال امهل حتى تدخل ليلا اي عشاء لكي تنتشر الشعيفه وتستحيل المغيبه. قال وحدثني الثقه انه قال في هذا الحديث الكيس يا جابر يعني الولد. حدثنا محمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سيار عن الشعبي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دخلت ليلا فلا تدخل اهلك حتى تستحيل المغيبه وتمتشط الشعيفه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فعليك بالكيس. تابعه عبيد الله عن وهب عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في الكيس. باب تستحيل المغيبه وتمتشط. حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال اخبرنا سيار عن الشعبي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوه فلما قفلنا كنا قريبا من المدينه تعجلت على بعير قطوف فلحقني راكب من خلفي فنافس بعيري بعنزه كانت معه فسار بعيري كاحسن ما انت راي من الابل فالتفت فاذا انا برسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله اني حديث علي بن عروس. قال اتزوجت؟ قلت نعم. قال ابيك من ثيبا؟ قال قلت بل ثيبا. قال فهل ابيك تلاعبها وتلاعبك؟ قال فلما قدمنا ذهبنا لندخل فقال امينه حتى تدخل لنا ايشان لكي تمتشط الشعيره وتستحيل المغيبه. باب ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن الى قوله لم يظهروا على عورات النساء. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن ابي حازم قال اختلف الناس باي شيء دوي جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم احد فسالوا سهل بن سعد الساعدي وكان من اخر من بقي من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في المدينه فقال وما بقي من الناس احد اعلم به مني. كانت فاطمة تغسل الدم عن وجهه وعلي رضي الله عنه يأتي بالماء على كرسيه فأخذ حسن فحنق فحشي به جرحه. باب والذين لم يبلغوا الحلم. حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سفيان عن عبد الرحمن بن عابس سمعت ابن عباس رضي الله عنهما سأله رجل شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أضحى أو فطرا؟ قال نعم ولولا مكان منه ما شهدته يعني من صغره. قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم خطب ولم يذكر أذانا ولا إقامة ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة فرأيتهن يهوين إلى آذانهن وحلوقهن يدفعن إلى بلال ثم ارتفع هو وبلال إلى بيته. باب قول الرجل لصاحبه هل أعرستم الليلة وتعني الرجل ابنته في الخاصرة عند العتاب. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عن عائشه رضي الله عنها قالت عاتبني ابو بكر رضي الله عنه وجعل يدفعني بيدي في خاصرتي فلا يمنعني من التحرك الى مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وراسه على فخذي. بسم الله الرحمن الرحيم. मुसन्निफ रहमतुल्लाह ताला ने अब यहाँ से तलाक के मुताबिक जिक्र करते हैं। इस्लाम में औरत के साथ अगर किसी वजह से न बने तो फिर फ़ौरन तलाक देना जैसा आजकल लोग कर रहे हैं ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि इसके लिए भी पूरी एक तरतीब है। उस तरतीब के मुताबिक अगर काम न चले तो फिर मजबूरन तलाक दिया जाता है, जैसे मजबूरन ऑपरेशन किया जाता है। जी किताब तलाक قول الله تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة أحصيناه حفظناه وعددناه وطلاق السنة أن يطلقها طاهرا من غير جماع ويشهد شاهدين. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أنه طلق امرأته وهي حائض. عبد الله بن عمر رضي الله عنه ने हालत हैज में तलाक दी थी
तलाक ऐसे वक्त में देना चाहिए कि आदमी को जिमा करने की रग़बत हो, जिमा करने की ख्वाहिश हो। उस ख्वाहिश के बाद अगर वो तलाक देता है तो इसका माना ये है कि इसके साथ इसका बनता नहीं है, ये जमता नहीं है, ये उसके साथ नहीं रह सकता, इस वजह से वो तलाक। हालत हैज़ में तो वैसे भी ज़रा क्या है, नापाकी की वजह से दिल में किस्म की कदूरत और नफ़रत हो जाती है, इस वजह से उस हालत में तलाक देने को शरीयत ने मना किया है। लेकिन अगर किसी आदमी ने हालत हैज़ में तलाक दे दी तो अभी तलाक वाक़ हो जाएगी। जी أنه طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد، وإن شاء طلق قبل أن يمسها، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. बाबू इदा तुल्लिक़त अल-हाइद युअतद, हाइदा को तलाक दी जाएगी तो तलाक तो वाक़ हो जाएगी, लेकिन उस तलाक को फिर रुजू कर लेना चाहिए और तहारत की हालत में जब क्या जिमा करने की रग़बत हो, ऐसे हालत में तलाक देनी चाहिए। जी हदथना सुलेमान बिन हरब قال حدثنا شعبة عن أنس بن سيرين قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما قال طلق ابن عمر امرأته وهي حائض، فذكر عمر للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: ليراجعها. قلت: فاحتسبوا؟ قال: فما. وعن قتادة عن يونس بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: مروه فليراجعها. قلت: فاحتسبوا؟ قال: أرأيته إن عجز واستحمق. وقال أبو معمر حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حسبت علي بتطليقة. باب من طلق وهل يواجه الرجل امرأته بالطلاق. حدثنا الحميدي قال حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي قال سألت الزهري أي أزواج النبي صلى الله عليه وسلم استعاذت منه. قال: أخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها أن ابنة الجون لما أدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم دنا منها قالت: أعوذ بالله منك، فقال لها: لقد عذت بعظيم لحق بأهلك. قال أبو عبد الله رواه حجاج بن أبي منيع عن جده عن الزهري أن عروة أخبره أن عائشة رضي الله عنها قالت. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن غسيل عن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حيث يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان بن شراحيل ومعها دايتها حاضرة لها، فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فهو بيده يضع يده عليها لتسكن، فقالت: أعوذ بالله منك، فقال: قد عذت بمعاد. ثم خرج عليه فقال: يا أبا حسين اقصها رازقيين وألحقها بأهلها. وقال الحسين بن الوليد النيسابوري عن عبد الرحمن عن عباس بن سالم عن أبيه وأبي حسين رضي الله عنهما قال: تزوج النبي صلى الله عليه وسلم أميمة بنت شراحيل، فلما أدخلت عليه بسط يده إليها فكأنها كره ذلك، فأمر أبو حسين أن يجهزها ويكسوها ثوبين رازقيين. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا إبراهيم بن أبي الوزير قال حدثنا عبد الرحمن عن حمزة عن أبيه وعن عباس بن سهل بن سعد عن أبيه بهذا. حدثنا حجاج بن منهل قال حدثنا همام بن يحيى عن قتادة عن ابي قلاب يونس بن جبير قال: قلت لابن عمر رضي الله عنه: رجل طلق امرأته وهي حائض. قالت: تعرف ابن عمر ان ابن عمر طلق امرأته وهي حائض. فأتى عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فأمره أن يراجعها فإذا طهرت فأراد أن يطلقها فليطلقها. قلت: فهل عد ذلك طلاقا؟ قال: أرأيت إن عجز واستحمق. باب من أجاز طلاق الثلاث. لقول الله تعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وقال ابن زبير رضي الله عنهما في وليد طلق: لا أرى أن ترث وحدة. وقال الشعبي: ترثه. فقال ابن شبرمة: تزوجوا إذا انقضت العدة. قال: نعم. قال: أريت إن مات الزوج الآخر فرجع عن ذلك. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب أن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أخبره أن عويمرا العلانية جاء إلى عاصم بن عدي الأنصاري فقال له: يا عاصم، أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتلوه فيقتلونه أم كيف يفعل؟ سل يا عاصم عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فسأل عاصم عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها حتى كثر على عاصم ما سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رجع عاصم إلى أهله جاء عويمر فقال: يا عاصم، ماذا قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال عاصم: لم تأتني بخير، قد كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة التي سألته عنها. قال عويمر: والله لا أنتهي حتى أسأله عنها. فأخبر عويمر حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم
الناس فقال يا رسول الله أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتله فيقتلونه أم كيف يفعل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل فيك وفي صاحبتك فاذهب فأت بها. قال سهل فتلاعنا وأنا مع الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما فرغا قال عويمر فدلت عليها يا رسول الله إن أمسكتها فطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن شهاب فكانت تلك سنة المتلاعنين. حدثنا سعيد بن عكر قال حدثني الليث قال حدثني وقال عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن امرأة رفاعة القرظي جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن رفاعة طلقني فبت طلاقي وإني نكحت بعده عبد الرحمن بن الزبير القرظية وإنما معه مثل الخلبة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلك تريدين أن ترجعي إلى رفاعة لا حتى يذوق عسيلتك وتذوقي عسيلته. حدثني محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن عبيد الله قال حدثنا القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا طلق امرأته ثلاثا فتزوجت فطلق فسئل النبي صلى الله عليه وسلم أتحل للأول؟ قال لا حتى يذوق عسيلتها وكما ذاق الأول. باب من خير النساء وقول الله تعالى قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري وقال ليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان عائشه رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما امر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتاخير ازواجه بدا بي فقال اني ذاكر لك امرا فلا عليك ان لا تعجلي حتى تستمر ابويك. قالت وقد علم ان ابوي لم يكونا يامراني بفراقه. قال ثم قال ان الله تعالى جل ثناؤه يا ايها النبي قل لازواجك ان كنتن تريدن الحياه الدنيا الى قوله اجرا عظيما. قالت فقلت ففي اي هذا استامر ابوي فاني اريد الله ورسوله. इस सिलसिले में मैं अपने अब्बासान से मशवरा करूंगी, मुझे मशवरा करने की जरूरत नहीं है, मैं तो बगैर मशवरा ही कि आपको पसंद करती हूँ और आपके साथ रहना चाहती हूँ. فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة. قال ثم فعل أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم كما فعلت. حدثنا عمر بن حسين قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترنا الله ورسوله فلم يعد ذلك علينا شيئا. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن اسماعيل قال حدثنا عمرو عن مسروق قال سألت عائشة عن الخيرة فقالت خيرنا النبي صلى الله عليه وسلم أفكان طلاقا؟ قال مسروق لا أبالي خيرتها واحدة أو 100 بعد أن تختارني. باب إذا قال فارقتك أو سرحتك أو الخلية أو الولية. अगर अल्फाज तलाक के दो किस्म में, एक है तलाक बाइन और एक है तलाक रजी. अगर किसी आदमी ने इशारतन तलाक दी है तो इसमें दोनों माने पाए जाते हैं और तलाक के लिए लफ्ज़ कहा है या हालात ऐसी है, गुफ्तगू ऐसी हो रही थी तो उस सूरत में उससे तलाक बाइन वाक़ हो गई थी. أو ما بني به الطلاق فهو على نيته. وقول الله عز وجل وسرحوهن سراحا جميلا وقال سرحوهن سراحا جميلا وقال فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان وقال أو فارقوهن بمعروف. فقالت عائشة رضي الله عنها قد علم النبي صلى الله عليه وسلم أن أبوي لم يكونا يأمران بفراقه. باب من قال لامرأته أنت علي حرام. قال الحسن نيته. وقال أهل العلم إذا طلق ثلاثا فقد حرمت عليه فسموه حراما بالطلاق والفراق. وليس هذا كالذي يحرم الطعام لأنه لا يقال لطعام الحل حرام ويقال للمطلقة حرام. وقال في الطلاق ثلاث لا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. وقال ليس عن نافع كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا سئل عمن طلق ثلاثا قال لو طلقت مرة أو مرتين فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمرني بهذا وإن طلقها ثلاثا حرمت حتى تنكح زوجا غيره. حدثنا محمد قال حدثنا ابو معاذ قال حدثنا هشام بن عروه عن ابي عن عائشه رضي الله عنها قالت طلق رجل امراته فتزوجت زوجا غيره فطلقها وكانت معه مثل الرضع فلم تصل منه الى شيء تريده فلم يلبث ان طلقها فاتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ان زوجي طلقني واني تزوجت زوجا غيره فدخل بي ولم يكن معه الا مثل الرضع فلم يقربني الا هنه واحده ولم يصل مني الى شيء افاحل لزوج الاول. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل لزوجك الاول حتى يذوق الاخر عسيلتك وتذوقي عسيلته. باب لما تحرم ما احل الله لك. حدثني الحسن بن موسى سمع ربيع بن نافع قال حدثنا معبد عن يحيى بن كثير عن يعلى بن حكيم عن سعيد بن جبير انه اخبره انه سمع ابن عباس رضي الله عنه يقول اذا حرم امراته ليس بشيء وقال لكم في رسول الله. अगर औरत कहती मैंने तुझे तलाक दी तो इसका कोई ठिकाना नहीं है, उसका कोई असर नहीं होगा. وقال لكم في رسول الله اسوة حسنة. حدثني الحسن بن محمد بن سباح قال حدثنا حجاج عن ابن جرير قال زعم عطاء انه سمع عبيد بن عمير يقول سمعت عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يكون عند زينب ابنه جحش ويشرب عندها عسلا
فتواصيت انا وحفصه ان ايتنا دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم فتقول اني اجد منك ريح المغافير، اكلت مغافير؟ فدخل على احداهما فقالت له ذلك، فقال لا بل شربت عسلا عند زينب ابنه جحش ولن اعود له. فنزلت يا ايها النبي لم تحرم ما احل الله لك الى ان تتوب الى الله لعائشه وحفصه. واذا اسر النبي الى بعض ازواجه لقوله بل شربت عسلا، قال ابو عبد الله المغافر شبيه بالصمغ يكون في الرمث فيه حلاوه، اوفر الرمث اذا ظهر فيه واحدها مغفور ويقال مغافير. حدثنا فضل بن ابي المغراء قال حدثنا علي بن مسير عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب العسل بالحلوى، وكان اذا انصرف من العشاء دخل على النساء فيدعو من احداهن، فدخل على حفصه بنت عمر فاحتبس اكثر ما كان يحتبس، فغلت فسالت عن ذلك فقيل لي اهدت لها امراه من قومها عقبه من عسل، فسقط النبي صلى الله عليه وسلم شربه فقلت اما والله لنحتالن له، فقلت لصدقه بنت زمكه انه سيدعو منك، فاذا دنا منك فقولي اكلت مغافير؟ فانه سيقول لك لا، فقولي له ما هذه الريح التي اجد؟ فانه سيقول لك سقطت حفصه شربه عسل، فقولي له جلست نحله العرفة، وسأقول ذلك وقولي أنت يا صفية ذاك. قالت تقول سوداء فوالله ما هو إلا أن قام على الباب فأردت أن أناديه بما أمرتني فرقا منك، فلما دنا منها قالت له سوداء يا رسول الله أكلت مغافير؟ قال لا. قالت فما هذه الريح التي أجد منك؟ قال سقتني حفصة شربة عسل، فقالت جلست نحله العرفة. فلما دار إلي قلت له نحو ذلك، فلما دار إلى حفصة إلى صفية قالت له مثل ذلك، فلما دار إلى حفصة قالت يا رسول الله ألا أسقيك منه؟ قال لا حاجة لي فيه. قالت تقول سوداء والله لقد حرمناه. قلت لها اسكتي. باب لا طلاق قبل النكاح. وقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن طلاق के लिए सबसे पहले निकाह का होना जरूरी है। من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. وقال ابن عباس رضي الله عنهما جعل الله الطلاق بعد النكاح. ويروى في ذلك عن علي رضي الله عنه وسعيد بن المسيب وعروة بن الزبير وأبي بكر بن عبد الرحمن وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة وأبان بن عثمان وعلي بن حسين وشريح وسعيد بن جبير والقاسم وسالم بن طاووس والحسن وإكرمة وعطاء وعامر بن سعيد وجابر بن زيد ونافع بن جبير ومحمد بن كعب وسليمان بن يسار ومجاهد والقاسم بن عبد الرحمن وعمرو بن هرم والشعبية أنها لا تطلق. باب إذا قال لامرأته وهو مكره هذه أختي فلا شيء عليه. अगर इकरार की हालत में जबरदस्ती में बीवी को बहन कह दिया है तो इससे बहन के अहकाम साबित नहीं होंगे। قال النبي صلى الله عليه وسلم قال إبراهيم لسارة هذه أختي وذلك في ذات الله عز وجل. باب الطلاق في الإغلاق والكره والسكران والمجنون وأمرهما والغلط والنسيان في الطلاق والشرك وغيره. لقول النبي صلى الله عليه وسلم العمل بالنية ولكل امرئ ما نوى. وتلا الشعبي لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. وما لا يجوز من إقرار موسوس जिसको वसवसे आते रहते हैं मुझे ख्याल आ गया मैंने किसी को तलाक दे दी, तो इस तरीके से वसवसा के जरिए से तलाक नहीं होती। وقال النبي صلى الله عليه وسلم للذي أقر على نفسه أبيك جنون، وقال علي رضي الله عنه وقال حمزة خواصر الشريفية، فاتفق النبي صلى الله عليه وسلم ينوم حمزة رضي الله عنه فإذا حمزة قد ثمل محمرة عيناه، ثم قال حمزة وهل أنتم إلا عبيد لأبي؟ فعرف النبي صلى الله عليه وسلم أنه قد ثمل وخرجنا معه. وقال عثمان رضي الله عنه ليس لمجنون ولا لسكران طلاق. وقال ابن عباس رضي الله عنهما طلاق السكران والمستكره ليس بجائز. وقال عقبة بن عامر لا يجوز طلاق الموسوس. وقال عطاء إذا بدا بطلاق فله شرطه. وقال نافع طلق رجل امرأته البتة إن خرجت. فقال ابن عمر رضي الله عنهما إن خرجت فقد بتت منه وإن لم تخرج فليس بشيء. وقال الزهري في من قال إن لم أفعل كذا وكذا فامرأتي طالق ثلاثا يسأل عما قال وأخذ عليه قلبه حين حلف بتلك اليمين، وإن سمى أجرا أراده وأخذ عليه قلبه حين حلف جعل ذلك في دينه وأمانته. وقال إبراهيم إن قال لا حاجة لي فيك نيته. وطلاق كل قوم بلسانه. وقال قتادة इंग्लिश में गुजराती में अगर गुजराती के अल्फाज में तलाक देता है तो तलाक वाक़ हो जाएगी। وقال قتادة إذا حملت فأنت طالب ثلاثا يغشاها عند كل طهر مرة فإن استبان حملها فقد بانت. وقال الحسن إذا قال الحق بأهلك نيته. وقال ابن عباس رضي الله عنهما الطلاق عن مطر. अपने घर चले जा, अपने माँ बाप के घर चले जा, मुझे तो नहीं चाहिए, इस किस्म के अल्फाज कहने से भी तलाक वाक़ हो जाती है।
ولعتاكم ما أريد به وجه الله. وقال الزهري قال ما أنت بامرأتي نيته وإنما طلاقا فهو ما نوى. وقال علي رضي الله عنه ألم تعلم أن القلم رفع عن ثلاث: عن المجنون حتى يفيق، وعن الصبي حتى يدرك، وعن النائم حتى يستيقظ. وقال علي رضي الله عنه كل طلاق جائز إلا طلاق المعدوم. حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن زرارة بن أوفى عن ابي هريرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله تجاوز عن امتي ما حدثت به انفسها ما لم تعمل او تكلم. قال قتادة اذا طلق في نفسه فليس بشيء. حدثنا اسلم قال اخبرني ابن وهب عن يونس عن ابن جابر قال اخبرني ابو سلمة عن جابر رضي الله عنه ان رجلا من اسلم اتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فقال انه قد زنى فاعرض عنه قد تنحى لشقه الذي اعرض فشهد على نفسه 4 شهادات فدعاه فقال هل بك جنون؟ هل احسنت؟ قال نعم. فامر به ان يرجم بالمصلى فلما ادركته الحجاره جمز حتى ادرك بالحره فقتل. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعبان عن الزهري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله عنه قال اتى رجل من اسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فناداه. صلى الله عليه वसल्लम मस्जिद में थे, बनी असलम का खानदान से एक आदमी आया وهو في المسجد فناداه فقال يا رسول الله إن الآخر قد زنى يعني نفسه فعرض عنه فتنحى لشق وجهه الذي أعرض من قبله فقال يا رسول الله إن الآخر قد زنى فأعرض عنه فتنحى لشق وجهه الذي أعرض قبله فقال له ذلك فعرض فتنحى له رابعا. فلما شهد على نفسه 4 شهادات دعوه فقال هل بك جنون؟ قال لا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذهبوا به فارجموه وكان قد أحسن. وعن الزهري قال اخبرني من سمع جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنهما قال كنت في من رجمه فرجمناه بالمصلى في المدينه فلما اذلقته الحجاره جمز حتى اضربناه بالحجاره حتى مات. باب الخلع وكيف الطلاق فيه. मुसलिम रहमतुल्लाह ताला अलैहि अल्लाह की एक किस्म है खुला को बताते हैं कि मियाँ बीवी अगर खुला करें, मियाँ ने कह दिया मैं तेरे साथ खुला करना चाहता हूँ इतने माल पर, या औरत ने कहा कि तुम मुझे छोड़ दो मैं तेरे साथ खुला करना चाहती हूँ, और मर्द ने कह दिया कि ठीक है मुझे मंजूर है, तो इस कहते ही तलाक हो जाएगी। तलाक का लफ्ज़ कहना ज़रूरी नहीं है। وقول الله تعالى ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا الى قوله الظالمون. واجاز عمر رضي الله عنه الخلع دون السلطان، واجاز عثمان الخلع دون اقاص راسها. وقال طاووس الا ان يخاف الا يقيم حدود الله فيما افترض لكل واحد منهما على صاحبه في العشره والصحبه، ولم يقل قول السفهاء لا تحل حتى تقول لا اغتسل من جنابه. حدثنا ازهر بن جميل قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن علي بن عن ابن عباس رضي الله عنهما ان امراه ثابت بن قيس اتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ثابت بن قيس ما معتوه عليه في कोई इल्जाम नहीं लगाती, कोई इताब या गुस्सा वगैरह नहीं करती, लेकिन वो इस काबिल नहीं है। لا ما أعتب عليه في خلق ولا دين ولكني أكره الكفر في الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتردين عليه حديقته؟ قال نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقبل الحديقة وطلقها تطليقة. حدثني إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن خالد بن الحذاء عن كلمة أن أخت عبد الله بن أبي بهذا وقال تردين حديقته؟ قالت نعم. فردتها وأمره يطلقها. وقال إبراهيم بن طهمان عن خالد عن كلمة رضي الله رحمه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم وطلقها. وعن ابن أبي كلمة عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال جاءت امرأة ثابت بن قيس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني لا أعتوه على ثابت في دين ولا خلق ولكني لا أطيقه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فتردين عليه حديقته؟ قالت نعم. حدثنا محمد بن عبد الله بن المبارك المكرمي قال حدثنا مراد أبو نوح قال حدثنا جرير بن حازم عن ايوب عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال جاءت امرأة ثابت بن قيس بن شماس الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ما انقم على ثابت في دين ولا خلق الا اني اخاف الكفر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فتردين عليه حديقته؟ فقالت نعم. فردت عليه وامره ففارقها. حدثنا سليمان قال حدثنا حماد عن ايوب عن كلمة ان جميلة فذكر الحديث. باب الشقاق وهل يشير بالخلع عند الضرر. وقوله تعالى وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله إلى قوله خبيرا. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا الليث عن ابن أبي مليكة وعن ابن سوري بن مخرمة رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن بني المغيرة استأذنوا في أن ينكح عدي ابنتهم فلا آذنوا. باب لا يكون بيع الأمة طلاقا. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابي عبد الرحمن القاسم بن محمد عن عائشه رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان في مدينه 3 سنن، احدى السنن انها معتقت فخيرت في زوجها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الولاء لمن اعتق. ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم والمرأة تخرج
بلحم فقرب إليه خبز وأذن من أذن البيت فقال ألم أرى برمة فيها لحم؟ قالوا بلى ولكن ذلك لحم تصدق به على بريرة وأنت لا تقول صدقة. قال عليها صدقة ولنا هدية. باب خيار الأموات تحت العبد. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة وهمام عن قتادة عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رأيت عبدا يعني زوج بريرة. حدثنا عبد الله बरीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का निकाह उनके मालिक ने उनके शौहर के साथ कर दिया था, लेकिन उनको पसंद नहीं था। लेकिन मालिक ने निकाह कर दिया, पसंद हो या न पसंद हो उसको मानना पड़ता था, इसलिए वो रहती थी उनके साथ। लेकिन जब ये आज़ाद हो गई तो आज़ाद होने की वजह से ख्याल मिला, और ख्याल मिलने की वजह से उसने अपने शौहर के साथ रहने को पसंद नहीं किया और आज़ादी चाहिए। अब उनका शौहर उनके पीछे पीछता था और कहता था कि मुझे पसंद कर ले, और वो मानती नहीं थी। حدثنا عبد الله على بن حماد قال حدثنا مهيمن قال حدثنا ايوب عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ذاك مغيث عبد بني فلان يعني زوج بريرة كان ينظر اليه يتبعها في سكك المدينة يبكي عليها. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الوهاب عن ايوب عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان زوج بريرة عبدا اسود يقال له مغيث عبدا لفلان لبني فلان كان ينظر اليه يطوف وراءها في سكك المدينة. باب شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم في زوج بريرة. हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरीरा से सिफारिश भी की कि बरीरा देख तेरा शौहर बेचारा कितना तेरे साथ मोहब्बत करता है, अलग नहीं रह सकता, तो उसके साथ रहना पसंद कर ले। हज़रत बरीरा ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप हुक्म देते हो तो आपके हुक्म को मैं सर आँखों पर कबूल करूँगी, नापसंद होने के बावजूद भी मैं उसके साथ रहूँगी। लेकिन अगर मशवरा देते हो तो मैं मशवरा को अच्छी तरीके से जानती हूँ, मेरे लिए क्या मुनासिब है, मुझे पसंद नहीं है, मैं उसके साथ रहना नहीं चाहती। حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما ان زوج بريرة كان عبدا يقال له مغيث كان ينظر اليه يطوف خلفه يبكي ودموعه تسيل على لحيته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعباس يا عباس الا تعلم من حب مغيث بريرة ومن بغض بريرة مغيثة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو راجعتيه. قالت يا رسول الله تأمرني؟ قال انما اشفع. قالت فلا حد لي فيه. باب حدثنا عبد الله بن رجاء قال اخبرنا شعبة عن الحكيم عن ابراهيم عن الاسود ان عائشة رضي الله عنها ارادت ان تشتري بريرة فابى مواليها الا ان يشترطوا الولاء، فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال اشتريها واعتقيها فانما الولاء لمن اتى. واتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فقيل ان هذا مما تصدق به على بريرة، فقال هو لها صدقة ولنا هدية. حدثنا عدو قال حدثنا شعبة وزاد فخيرت من زوجها. باب قول الله تعالى ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن. मुशरिका औरत के साथ जब तक वो मुसलमान न हो निकाह करना जायज़ नहीं है। इसी तरीके से और मुसलमान औरत के लिए भी जब तक वो उसका शौहर मुसलमान न हो निकाह करना जायज़ नहीं है। आजकल जो निकाह करते रहते हैं ये मुर्तद है, नाजायज़ है, सही नहीं है, और निकाह भी सही नहीं होगा, और उस हराम निकाह को हलाल समझ कर रहेगी तो इर्तिदाद भी हो जाएगा। जी ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا سئل عن نكاح النصرانية أو اليهودية قال إن الله حرم المشركات على المؤمنين ولا أعلم من الإشراك شيئا أكثر من أن تقول المرأة ربها عيسى وهو عبد من عباد الله. باب نكاح من أسلم من المشركات وعدتهن. حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن ابن جريج وقال عن ابن عباس رضي الله عنهما كان المشركون على منزلتين من النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين. كانوا مشركي اهل الحرب يقاتلهم ويقاتلونه، ومشركي اهل العهد لا يقاتلهم ولا يقاتلونه. وكان اذا هاجرت امراه من اهل الحرب لم تخطب حتى تحيض وتطهر، فاذا طهرت حل لها النكاح. فان هاجر زوجها قبل ان تنكح ردت اليه، وان هاجر عبد منهم او امه فهما حران ولهما ما للمهاجرين. ثم ذكر من اهل العهد مثل حديث مجاهد وان هاجر عبد او امه للمشركين اهل العهد لم يردوا وردت اثمانهم. وقال عطاء بن عباس رضي الله عنهما كانت طليبة بنت ابي اميه عند عمر بن الخطاب رضي الله عنه فطلقها فتزوجها معاويه بن ابي سفيان. وكانت ام الحكم ابنه ابي سفيان تحت عياض بن غنم الفهري فطلقها فتزوجها عبد الله بن عثمان الثقفي. باب اذا اسلمت المشركه او النصرانيه تحت الذميه او الحريه. وقال عبد الوارث عن خالد عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما إذا أسلمت النصرانية قبل زوجها بساعة حرمت عليه. وقال داود عن إبراهيم الصادق سئل عطاء عن امرأة من أهل العهد أسلمت ثم أسلم زوجها في العدة أهي امرأته؟ قال لا، إلا أن تشاء هي بنكاح جديد وصداق. وقال مجاهد إذا أسلم في العدة يتزوجها. وقال الله تعالى لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. وقال الحسن وقتادة في
في مجوسيين أسلما هما على نكاحهما، وإذا سبق أحدهما صاحبه وأبى الآخر بانا لا سبيل له عليها. وقال ابن جريج قلت لعطاء امرأة للمشركين جاءت إلى المسلمين أي يعاضد زوجها منها لقوله تعالى وآتوهم ما أنفقوا، قال لا إنما كان ذاك بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين أهل العهد. وقال ابن جرير هذا كله في صلح بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين قريش. حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن مكلم عن ابن شهاب وقال ابراهيم بن منذر حدثني ابن وهب قال حدثني يونس قال ابن شهاب اخبرني عروه بن زبير ان عائشه رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانت المؤمنات اذا هاجمن الى النبي صلى الله عليه وسلم يمتحنهن بقول الله تعالى يا ايها الذين امنوا اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الى اخر الايه. قال عائشه رضي الله عنها فمن اقر بهذا الشرط من المؤمنات فقد اقر بالمحنه. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اخبرن بذلك من قولهن قال لهن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان تلن فقد بايعتكن لا والله ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا امراه قتله غير انه بايعهن بالكلام. والله ما اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم على النساء الا بما امره الله يقول لهن اذا اخذ علينا قد بايعتكن كلاما. باب قوله للذين يولدون من نسائهم تربص 4 اشهر الى قوله سميع عليم. باب رجعوا. حدثنا اسماعيل بن ابي اويس عن اخيه عن سليمان عن حميد الطويل انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بالنساء وكانت انفكت رجله فقام في مشروبه له 29 ثم نزل فقالوا يا رسول الله عليك شهرا قال الشهر 29. حدثنا ابو ذر قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه كان يقول في الإله الذي سمى الله تعالى لا يحل لاحد بعد الاجل الا ان يمسك بالمعروف او يعزم الطلاق كما امره الله عز وجل. وقال لي اسماعيل حدثني مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه اذا مضت 4 اشهر يوقف حتى يطلق لا يقع عليه الطلاق حتى يطلق. ويذكر ذلك عن عثمان وعلي وابي الدرداء وعائشه و12 رجلا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. باب حكم المفقود في اهله وماله. وقال ابن المسيب اذا فقد في الصف عند القتال تربص امراته سنه. واشترى ابن مسعود رضي الله عنه جاريه والتمس صاحبه سنه فلم يجد وقتل فاخذ يعطي درهم ودرهمين وقال اللهم عن فلان فان اوتي فلي وعلي. وقال هكذا فافعلوا باللقطه. وقال ابن عباس رضي الله عنه ونحوه. وقال الزهري في الاسير يعلم مكانه لا تزوج امراته ولا يقسم ماله فاذا انقطع خبره فسنته سنه المفقود. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد عن يزيد مولى المنبعث ان النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن ضاله الغنم فقال خذها فانما هي لك او لاخيك او للذئب. وسئل عن ضاله الابل فغضب واحمرت وجنته فقال ما لك ولها معها الحذاء والسقاء تشرب الماء وتاكل الشجر حتى يلقاها ربها. وسئل عن اللقطه فقال اعرف بكاء وعفاصها وعادها سنه فان جاء من يعرفها واذا فاخلطها بمالك. قال سفيان فلقيت ربيعه بن ابي عبد الرحمن قال سفيان ولم احفظ عنه شيئا غير هذا فقلت ارايت حديث يزيد مولى المنبعث في امر الضاله هو عن زيد بن خالد قال نعم. قال يحيى ويقول ربيعه وعن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد قال سفيان فلقيت ربيعه فقلت له باب قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها الى قوله فمن لم يستطع فيطعم 60 مسكينا. وقال لي اسماعيل حدثني مالك انه سال ابن شهاب عن ذهاب العبد فقال نحو ذهاب الحر. قال مالك وصيام العبد شهران. وقال الحسن ذهاب الحر والعبد من حد الحرة والامة سواء. وقال عكرمة ان ظاهر من امته فليس بشيء انما الظهار من النساء وفي العربيه لما قالوا اي فيما قالوا وفي نقل ما قالوا وهذا اولى لان الله لم يدل على المنكر وقول الزهري. باب الاشاره في الطلاق والامور. وقال ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يعجب الله بدمع العين ولكن يعجب بهذا واشار الى لسانه. وقال كعب بن مالك رضي الله عنه واشار النبي صلى الله عليه وسلم الي اي خذ النصف. وقالت اسماء رضي الله عنها صلى النبي صلى الله عليه وسلم في الكسوف فقلت لعائشه ما شان الناس وهي تسند فاومات براسها الى الشمس فقلت ايه فاومات براسها النعم. وقال انس رضي الله عنه اومى النبي صلى الله عليه وسلم بيده الى ابي بكر ان يتقدم. وقال ابن عباس رضي الله عنهما اومى النبي صلى الله عليه وسلم بيده لا حرج. وقال ابو قتاده رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سيد للمحرم احد منكم امره ان يحمل عليها وشرع اليها قالوا لا قال فكلوا. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابو عمر قال ابو عامر عبد الملك بن عمرو قال حدثنا ابراهيم عن خالد عن كلمه عن ابن عباس رضي الله عنهما طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم على بعيره وكان كلما اتى على المؤمن اشار اليه وكبر. وقال زينب رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم فتح من ياجوج وماجوج مثل هذه واخذت 90. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا سلمة بن عقبة عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم في الجمعه ساعه لا يوافقها المسلمون قائم يسلي يسأل الله خيرا إلا أعطاه. जुम्मा के दिन वो सात हादसा
وقال بيده ووضع أنملته على بطن الوسطى والخنصر قلنا يسهلها. وقال البويسي قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن شعبة بن الحجاج عن هشام بن زيد عن انس بن مالك رضي الله عنه عدا يهودي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على جارية فاخذ اوضاحا كانت عليها ورضخ راسها فاتى بها اهل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي في اخر رمقه وقد اثبتت فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتلك؟ فلان لمن الذي قتلها فاشار الى ان لا قال ففلان لرجل اخر غير الذي قتلها فاشار ان لا فقال ففلان لقاتلها فاشار ان نعم فامر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرضخ راسه بين حجرين. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الفتنة من هنا واشار الى المشرق. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن ابي اسحاق الشيباني عن عبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنهما قال كنا في سفر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما غربت الشمس قال لي رجل انزل فاجدح لي قال يا رسول الله وامسيت ثم قال انزل فاجدح قال يا رسول الله وامسيت ان عليك نهارا ثم قال انزل فاجدح فنزل فجرح له في الثالثه فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم اوى بيده الى المشرق فقال اذا رايتم الليل قد اقبل من هاهنا فقد افطر الصائم. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا يزيد بن زرعين عن سليمان التيمي عن ابي عثمان عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يمنعن احد منكم نداء بلال او قال اذانه من سحوره فانما ينادي او قال يؤذن ليرجع قائمكم وليس ان يقول كانه يعني الصبح او الفجر واظهر يزيد يديه ثم مد احداهما من الاخرى. وقال ليث حدثني جعفر بن ابي عن عبد الرحمن بن هرمز سمعت ابا هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من الحديد من لدن تدينهما الى تراقيهما فاما المنفق فلا ينفق شيئا الا معدت على جلده حتى تجن بنانه وتعفو اثره واما البخيل فلا يريد ان ينفق الا لزم كل حلقه موضعها فهو يوسعها ولا تتسع ويشير باصبعه الى حلقين. باب اللعان وقول الله تعالى والذين يرمون ازواجهم ولم يكن لهم شهداء الا انفسهم الى قوله من الصادقين. فاذا قذف الاخرس امراته بكتابه او اشاره او بايماء معروف فهو كالمتكلم لان النبي صلى الله عليه وسلم قد اجاز الاشاره في الفرائض وهو قول بعض اهل الحجاز واهل العلم. وقال الله تعالى فاشارت اليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا وقال الضحاك الا رمز اشاره. وقال بعض الناس لا حد ولا لعان ثم زعم ان طلق بكتاب او اشاره او بمن جاز وليس بين الطلاق والقذف فرق فإن قال القذف لا يكون إلا بكلام قيل له كذلك الطلاق لا يكون إلا بكلام وإلا وقرأ الطلاق والقذف وكذلك العلم وكذلك الأصم بلا علم. وقال الشافعي وقال إذا قال أنت طالب فأشار بأصابعه تبين منه بإشارته. وقال إبراهيم الأخرس إذا كتب الطلاق بيده لزمه. وقال حماد الأخرس والأصم إن قال برأسه جازه. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن يحيى بن سعيد الانصاري انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا اخبركم بخير دور الانصار؟ قالوا بلى يا رسول الله قال بنو النجار ثم الذين يلونهم بنو عبد الاشهل ثم الذين يلونهم بنو الحارث بن الخزرج ثم الذين يلونهم بنو سعيده ثم قال بيده فقبض اصابعه ثم بسطهن كالرامي بيده ثم قال وفي كل دور الانصار خير. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال ابو حازم سمعته من سهل بن سعيد الساعدي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت انا وسعد كهذه من هذه او قال كهاتين وقرن بين السبابه والوسطى. حدثنا ادم قال حدثنا شعبة قال حدثنا جمالة بن سحيم سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم الشهر هكذا وهكذا وهكذا يعني 30 ثم قال وهكذا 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 يعني 29 يقول مرات 30 ومرات 29. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن اسماعيل عن قيس عن ابي مسعود رضي الله عنه قال واشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده نحو اليمن الايمان هاهنا مرتين الا وان القسوه وغلظ القلوب في الفدادين حيث يطلع قرن الشيطان وربيعه ومضر. حدثنا عمرو بن زلال قال اخبرنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابي سعد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا وكافر اليتيم في الجنه هكذا واشار بالسبابه والوسطى وفرج بينهما شيئا. باب اذا عرض بنفي الولد. حدثنا يحيى بن خزعة قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ولد لي غلام اسود فقال هل لك من ابل؟ قال نعم. قال ما الوانها؟ قال حمر. قال هل فيها من اوراق؟ قال نعم. قال فان ذلك؟ قال لعل نزعه إرق. قال فلعل ابنك هذا نزعه. باب احلاف الملاعب. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا زبير عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه ان رجلا من الانصار قذف امراته فاحلفهما النبي صلى الله عليه وسلم ثم فرق بينهما. باب يبدا الرجل بالتلاعب.
حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن هشام بن حسن قال حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما ان هلال بن اميه قذف امراته فجاء فشهده النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان الله يعلم ان احدكما كاذب فهل منكما تائب ثم قامت فشهدت. باب اللعان ومن طلق بعد اللعان. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابن هشام ان سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه اخبره ان عويمرا العجلاني جاء الى عاصم بن عدي الانصاري فقال له يا عاصم ارايت رجلا وجد مع امراته رجلا ايقتله فيقتلونه او كيف يفعل؟ سل يا عاصم عن ذلك. فسال عاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة وعابها حتى دور على عاصم ما سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رجع عاصم الى اهله فجاءه عويمر فقال يا عاصم ماذا قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال عاصم لعويمر لم تاتني بخير قد كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة التي سألته عنها. فقال عويمر والله لا انتهي حتى اساله عنها. فأقبل عويمر حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وسط الناس فقال يا رسول الله أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه أم كيف يفعل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أذن فيك وفي صاحبتك فاذهب فأت بها. قال سلم فتلعن وأنا مع الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما فرغ من تلعنهما قال عويمر كذبت عليها يا رسول الله إن أمسكتها فطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن شهاب فكان سنة المتلاعنين. باب التلاعن في المسجد. حدثنا يحيى قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني ابن شهاب عن الملاعنه وعن السنه فيها عن حديث سهل بن سعد اخي بني سعيده ان رجلا من الانصار جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ارايت رجلا وجد مع امرته رجلا ايقتله او كيف يفعل؟ فانزل الله في شان ما ذكر في القران من امر التلاعن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقد قضى الله فيك وفي امراتك. قال فتلعن في المسجد ولا شيء فلما فرغ قال كذبت عليها رسول الله ان امسكتها فطلقها ثلاثا قبل ان يامره رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فرغ من التلاعن. ففارقها عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال ذاك تفريق بين كل المتلاعنين. قال ابن جريج قال ابن شهاب فكانت السنه بعدهما ان يفرق بين كل المتلاعنين وكانت حاملا وكان ابنها يدعى لامه. قال ثم جرت السنه في ميراثها انها ترثه ويرث منها ما فرض الله لها. قال ابن جريج عن ابن شهاب عن سعد بن سعد الساعدي في هذا الحديث ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان جاءت به احمر فسلمت انه وحرة فلا يراها الا قد صدقت وكذب عليها وان جاءت به اسود اعين بل لا اليتين فلا الله الا قد صدق عليها وجاءت به عن المقول من ذلك. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت راجما بغير بينة. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد عن ابن عباس رضي الله عنهما انه ذكر التلاعن عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال عاصم بن عدي في ذلك قولا ثم انصرف فاتاه رجل من قومه يشكو اليه انه قد وجد مع امراته رجلا فقال عاصم ما ابتليت بهذا الا لقولي. فذهب به الى النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره بالذي وجد عليه امراته وكان ذلك الرجل مصفرا قليل اللحم سبط الشعر وكان الذي ادعى عليه انه وجده عند اهله خذلا ادم كثير اللحم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بين. فجاء شبها بالرجل الذي ذكر زوجها انه وجده فلعن النبي صلى الله عليه وسلم بينهما. قال رجل ابن عباس من مجلس هي التي قال النبي صلى الله عليه وسلم لو رجمت احدا بغير بينة رجمت هذه. فقال لا تلك امراه كانت تظهر في الاسلام السوء. قال ابو صالح وعبد الله بن يوسف خدلا. باب صداق الملاعنه. حدثني عمرو بن زراره किसी के साथ दिया हुआ है उसको मेहर दिया जाएगा. حدثني عمرو بن زراره قال اخبرنا اسماعيل عن ايوب عن سعيد بن جبير قال قلت لابن عمر رضي الله عنهما رجل خلف امراته فقال فرق النبي صلى الله عليه وسلم بين اخوي بني العجلان وقال الله يعلم ان احدكما كاذب فهل منكما تائب فابيا. وقال الله يعلم ان احدكما كاذب وهل منكما تائب فابيا ففرق بينهما. قال ايوب فقال لي عمرو بن دينار ان في الحديث شيئا لا اراك تحدثه. قال الرجل مالي. قال قيل لا مال لك ان كنت صادقا فقد دخلت بها وان كنت كاذبا فهو ابعد منك. باب قول الامام للمتلاعنين ان احدكما كاذب فهل منكما تائب. इमाम दोनों को लियान से पहले कहेगा तो देखो तुम दोनों में से कोई झूठा है तो इकरार कर लो तो अच्छा है. जी حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سليمان قال عمرو سمعت سعيد بن جبير قال سالت ابن عمر عن المتلاعنين فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم في المتلاعنين حسابكم على الله احدهما كاذب لا سبيل لك عليها. قال مالي. قال لا مال لك ان كنت صدقت عليها فهو بما استحللت من فرجها وان كنت كذبت عليها فذاك ابعد لك. قال سفيان حفظته من عمرو. وقال ايوب سمعت سعيد بن جبير قال قلت لابن عمر رجل لعن امراته فقال باصبعيه وفرق سفيان بين اصبعيه السبابه والوسطى. فرق النبي صلى الله عليه وسلم بين اخوي بني العجلان وقال الله يعلم ان احدكما
أيكما كاذب فهل منكما تائب 3 مرات. قال سفيان حفظت من عمرو وأيوب كما أخبرته. باب التفريق بين المتلاعنين. حدثنا إبراهيم जब लियान हो गया तो दोनों को जुदा कर दिया जाएगा. حدثنا إبراهيم بن منذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن ابن عمر رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرق بين رجل وامرأته قذفها وأحلفهما. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما لعن النبي صلى الله عليه وسلم بين رجل وامرأته من الأنصار وفرق بينهما. باب يلحق الولد بالملاعنة. यानी अगर देहात लियान हो गया, अब औरत तो हमल से है लेकिन मर्द तो इनका मेरा नहीं है, इस वजह से अभी समझ की निस्बत औरत की तरफ होगी, शौहर की तरफ नहीं होगी. जी حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا مالك قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم لعن بين رجل وامراته فانتفى من ولدها ففرق بينهما والحق الولد بالمراه. باب قول الامام اللهم بين. حدثنا اسماعيل قال حدثني سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد قال اخبرني عبد الرحمن بن قاسم عن القاسم بن محمد عن ابن عباس رضي الله عنهما انه قال نكر المتلاعنان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عاصم بن عدي في ذلك قولا ثم انصرف فاتى رجل من قومه فذكر له انه وجد مع امراته رجلا فقال عاصم ابتليت بهذا الامر الا بقولي فذهب به الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخبره بالذي وجد عليه امراته وكان ذلك الرجل مسفرا قليل اللحم سبيل الشعر وكان الذي وجد عند اهله اعلم خليلا كثير اللحم جعل القدقاء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بين فوضعت شبيها بالرجل الذي ذكر زوجها انه وجد عندها فلاعن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما. فقال رجل لابن عباس في المجلس هي التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو رجمت احدا بغير بينه لرجمت هذه. فقال ابن عباس لا تلك امراه كانت تظهر السوء في الاسلام. باب اذا طلقها ثلاثا ثم تزوجت بعد العده زوج غيره فلم يمسها. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثنا ابي عن عائشه رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا عبد عن هشام بن عروه عن ابي رضي الله عنه عن النبي عن عائشه رضي الله عنها ان رفاعه بن رضيه تزوج امراه ثم طلقها فتزوجت اخر فذكر النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت انه لا ياتيها وانه ليس معه الا مثل خطبه فقال لا حتى تذوق حسينته ويذوق حسينتك. باب قوله واللائي يئسن من المحيض من نسائكم ان ارتبتم الايه. قال مجاهد وان لم تعلموا يحن او لا يحن واللاتي قعدن عن الحيض واللاتي لم يحن فعدتهن 3 اشهر. अगर किसी औरत को हैज नहीं आता है तो फिर 3 महीने इद्दत होगी. باب وأولاة الأحمال अजलुहुन्न أن यضعन और हम्लहन. हमल वाली औरत है तो उसका हमल जाया हो या हमल पैदा हो जाए वहाँ तक मुद्दत पूरी होगी, चाहे तो अल्लाह के 1 मिनट के बाद ही पूर्ण हो. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن جابر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن زينب بنت أبي سلمة أخبره عن أمها أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة من أسلم يقال لها سبيعة كانت تحمل وهي توفي عنها وهي حبلى فخطبها أبو السنابل بن معكك فأبت أن تنكحه فقالت والله ما يصلح أن تنكحيه حتى تعتدي آخر الأجرين فمكثت قريبا من 10 ليال ثم جاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت انكحيه. حدثنا يحيى بن بكير عن الليثي عن يزيد عن ابن شهاب كتب اليه ان عبيد الله بن عبد الله اخبره عن ابيه انه كتب الى ابن الارقم عن سبيعه الاسلميه كيف افتاها النبي صلى الله عليه وسلم فقال افتاني اذا وضعت ان انكحها. حدثنا يحيى بن قزعه قال حدثنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن المسور بن مخرمه رضي الله عنهما ان سبيعه الاسلميه نفست بعد وفاه زوجها بولايات فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فاستاذنته ان تنكحها فاذن لها فنكحت. باب قول الله والمطلقات يتربصن بانفسهن 3 قروء. 3 हैज इद्दत गुजारनी पड़ेगी. وقال ابراهيم في من تزوج في العده فحاذت عنده 3 حيض بانت من الاول ولا تحتسب به لمن بعده. وقال الزهري يحتسب وهذا احب الى سفيان يعني قول الزهري. وقال معمر يقال اقرات المراه اذا دنا حيضها واقرات اذا دنا حوضها ويقال ما قرات بسلا قط اذا لم تجمع ولدا في بطنها. باب قصه فاطمه بنت قيس رضي الله عنها وقوله واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن الى قوله اسكنوهن من حيث سكنتم الى قوله يسرى. حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد بن سليمان بن يسار انه سمعهما يذكران ان يحيى بن سعيد بن العاص طلق بنت عبد الرحمن بن الحكم فانتقلها عبد الرحمن فارسلت عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها الى مروان وهو امير المدينه اتق الله واردها الى بيتها. قال مروان في حديث سليمان ان عبد الرحمن بن الحكم غلبني. وقال القاسم بن محمد او ما بلغك شان فاطمه بنت قيس
قالت لا يضرك الا تذكر حديث فاطمه. فقال مروان ان كان بك شر فحسبك ما بين هذين من الشر. حدثنا محمد قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها انها قالت لفاطمه ما لفاطمه الا تتقي الله تعني في قولها لا سنه ولا نفقه. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه قال هو بن زهير لعائشه رضي الله عنها هل اقترب الى فلانه بنت الحكم طلقها زوجها البتة فقالت بئس ما صنعت. فقال الم تسمعي في قول فاطمه؟ قالت اما انه ليس لها خير في ذكر هذا الحديث. باب المطلقه اذا خشي عليها في مسكن زوجها ان يقتحم عليها او تبدو على اهلها بفاحشه. حدثنا حبان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابن جميل عن ابي شهيد عن عمر عن عائشه رضي الله عنها انكرت ذلك على فاطمه. وزاد ابن ابي زناد عن هشام عن ابيه عافت عائشه رضي الله عنها اشد العيب وقالت ان فاطمه كانت في مكان وحش فخيف على ناحيتها فلذلك ارخص لها النبي صلى الله عليه وسلم. باب قول الله ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن من الحيض والحمل. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة بن الحكم عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله عنها قالت لما اراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ينكر الى صفيه على باب خبائها كئيبه فقال لها اقرا او قال حلقه انك لحابستنا اكنت افضت يوم النحر؟ قالت نعم. قال فانتي اذا. باب قولهم وبعولتهن احق بردهن في العده وكيف يراجع المرأة اذا طلق واحدا او اثنتين. जब एक या दो तलाक दी हो या न तलाक रची दी हो तो रुजू किस तरीके से किया जाएगा? حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا يونس عن الحسن قال زوج معقل اخته فطلقها تطليقا. قال وحدثني محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا سعيد بن قتادة قال حدثنا الحسن ان معقل بن يسار رضي الله عنه كانت اخته تحت رجل فطلقها ثم خلى عنها حتى انقضت عدتها ثم خطبها فحج معقل في النار انفا فقال خلى عنها وهو يقدر عليها ثم يخطبها فحال بينه وبينها فانزل الله واذا طلقتم النساء فبلغن اجالهن فلا تعذروهن ان ينكحن ازواجهن الى اخر الايه. فدعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرا عليه فترك الحميه واستراد لامر الله. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما طلق امراته وهي حائض تطليقة واحدة فامره رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيض عنده حيضة اخرى ثم يمهلها حتى تطهر من حيضتها فاذا اراد ان يطلقها فليطلقها حتى تطهر من قبل ان يجامعها. فتلك العدة التي امر الله ان يطلق لها النساء. وكان عبد الله اذا سئل عن ذلك قال لاحدهم ان كنت طلقتها ثلاثا فقد حرمت عليك حتى تنكح زوج غيره. وزاد فيها غيره عن الليث قال حدثني نافع قال ابن عمر رضي الله عنهما لو طلقت مرة او مرتين فان النبي صلى الله عليه وسلم امرني بهذا. باب مراجعة الحائض. حدثنا حجاج قال حدثنا يزيد بن ابراهيم قال حدثنا محمد بن سيرين قال حدثني يونس بن جبير قال سالت ابن عمر رضي الله عنه فقال طلق ابن عمر امراته وهي حائض فسال عمر النبي صلى الله عليه وسلم فامره يراجعها ثم يطلقها. खूबसूरत में औरत हालत हैज में थी और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हज़रत अब्दुल्लाह ने हज़रत उमर के कहने की वजह से उसे रुजू कर लिया. فامره ان يراجعها ثم يطلق من قبول عدتها. قلت فتعددت بتلك التطليقه قال ارايت ان عجز واستحمق. باب يحد المتوفى عنها 4 أشهر و10. وقال زهري मुतवफ़ा ना की इद्दत होगी वो 4 महीने 10 दिन 130 दिन के लिए उसको इद्दत गुजारनी पड़ेगी. وقال زهري لا أرى أن تقرب الصبية المتوفى عنها طيب لأن عليها العدة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عبد بن حزم عن حميد بن نافع عن زينب بنت أبي سلمة رضي الله عنها أنها أخبرته هذه الأحاديث الثلاثة. قالت زينب دخلت على أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي أبوها أبو سفيان بن حرب فدعت أم حبيبة بطيب فيه سفرة خلوق أو غيره فدهنت منه جارية ثم مست بعالبيها ثم قالت والله ما لي بالطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق 3 ليال إلا على زوج 4 أشهر و10. قال زينب فدخلت على زينب بنت جحش حين توفي أبوها فدعت بطيب فمست منه ثم قالت أما والله ما لي بالطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق 3 ليال إلا على زوج 4 أشهر. शौहर के मरने पर तो 130 दिन लेकिन दूसरे किसी रिश्तेदार के मरने पर 3 दिन से ज़्यादा शौक करना जायज़ नहीं है. قال زينب وسمعت أم سلمة تقول
جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن ابنتي توفي عنها زوجها وقد اشتكت عينها أفنكحلها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا، مرتين أو ثلاثا، كل ذلك يقول لا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هي 4 أشهر و10، وقد كانت إحداكن في الجاهلية ترمي بالبعرة على رأس الحول. قال حميد فقلت لزينب وما كان जमाने जाहिलियत में किस तरीके से इज्जत गुजारती है उसकी तफसील आ गई। فقلت لزينब وما ترمي بالبعرة على رأس الحول؟ قال زينب كانت المرأة إذا एक औरत को गंदे टुकड़े में बैठा दिया जाता था और फिर उसके बाद कई दिनों तक, साल भर तक न तो गुसल कर सकती थी न कुछ कर सकती थी। हत्ता के जानवर लाया जाता था, मुर्गा वगैरह, और वो उसके बदन में लगाया जाता था तो इतने जरासीम होते थे तो जरासीम की वजह से जानवर मर जाता था। समझ में नहीं, लेकिन इस्लाम ने ये तमाम चीज़ों को ख़त्म करके सिर्फ 4 महीने इज्जत गुजारने का हुक्म दिया। जी। قالت زينب كانت المرأة إذا توفي عنها زوجها دخلت حفشا ولبست एक कमरे में दाखिल हो जाती थी ولبست شر ثيابها ولم تمس طيبا حتى تمر عليها سنة، ثم تؤتى بدابة حمار أو شاة أو طائر فتفتض به अगर उसको लाया जाता तो उस पर इतने जरासीम होते थे कि ये जानवर उस जरासीम की वजह से मर जाता था। فقلما تفتض بشيء إلا مات، ثم تخرج فتعطى بعرة فترمي، ثم تراجع بعد ما شاء من طيب أو غيره. سئل مالك ما تفتض به؟ قال تمسح به جلدها. باب الكحل للحادة. حدثنا عدد بن ابي اياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا حميد بن نافع عن زينب بنت ابي سلمة عن امها رضي الله عنها ان امرأة توفي زوجها अगर इज्जत गुजारने वाली औरत को आँख में तकलीफ हो जाए जिसकी वजह से आँख में सुरमा लगाना पड़े तो सुरमा लगाना जायज़ है कि नहीं, उसको बताया। ان امرأة توفي زوجها فخشوا عينيها فاتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذنوه في الكحل فقال لا تكحل، قد كانت احداكن تمكث في شر احلاسها او قال شر بيتها، فاذا كان حول فمر بكم رمت ببعرة فلا حتى تمضي 4 أشهر و10. وسمعت زينب بنت ابي سلمة تحدث عن امها حبيبة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لامرأة مسلمة تؤمن بالله واليوم الاخر ان تحل فوق 3 ايام الا على زوجها 4 أشهر و10. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا سلمة بن علقمة عن محمد بن سيرين قالت ام عتية رضي الله عنها نهينا ان نحل اكثر من 3 الا بزوج. باب القسط للحد عند الطول. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن حسن عن ابي عتية رضي الله عنها قال كنا ننهى عن نحل على ميت فوق 3 الا على زوج 4 أشهر و10 ولا نكتحل ولا نطيب ولا نلبس ثوبا مصبوغا الا ثوب عسب، وقد رخص لنا عند الطهر اذا اغتسلت احدانا من محيضها في نبذة من قسط الغفار، وكنا ننهى عن اتباع الجنائز. قال ابو عبد الله كلاهما يقال القسط والقسط والكافور والكافور. باب تلبس الحدة ثياب العصر. حدثنا الفضل بن بكير قال حدثنا عبد السلام ابن حاتم عن هشام عن حسن عن ام عتية رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الاخر تحل فوق 3 الا على زوج فانها لا تكتحل ولا تلبس ثوبا مصبوغا الا ثوب عصر. وقال الانصاري حدثنا هشام قال حدثتنا حفصة حدثتني ام عتية رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم لا تمس طيبا الا ادنى طهرها اذا طهرت نبذة من قسط او ظفار. باب والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن الى اخر الايه. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا روح قال حدثنا شبل عن ابي نجيح عن مجاهد والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا قال كانت هذه العده تعتد عند اهل زوجها واجب، فانزل الله والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا وصيه لازواجهم متاعا الى الحول غير اخراج، وان خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في انفسهن بالمعروف. قال جعل الله لها تمام سنه 7 أشهر و20 ليله وصيه، ان شاءت سكنت في وصيتها وان شاءت خرجت، وهو قول الله غير اخراج، فان خرجن فلا جناح عليكم، والعده كما هي واجب عليها زعم ذلك عن مجاهد. وقال قال ابن عباس رضي الله عنهما نسخت هذه الايه العده عند اهلها فتعتد حيث شاءت، وقال الله غير اخراج قال اعتاد ان شاءت اعتدت عند اهله وسكنت في وصيتها وان شاءت خرجت، لقول الله فلا جناح عليكم فيما فعلن في انفسهن. قال اعتاد ثم جاءت البلاد فنسخ السنه فتعتد حيث شاءت ولا سنه لها. حدثنا محمد بن كثير عن سفيان عن عبد الله بن ابي بكر عن بن حزم قال حدثني حميد بن نافع عن زينب بنت ابي سلمة عن ام حبيبة بنت ابي سفيان رضي الله عنه لما جاءها نعي ابيها دعت بطيب فمسحت ذراعيها وقالت ما لي بطيب حاجه لولا اني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الاخر تحل على ميت فوق 3 الا على زوج 4 أشهر و10. باب مهر البغي والنكاح الفاسد. وقال الحسن اذا تزوج محرمة وهو لا يشعر بينهما ولها
صدقها. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن زهير عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي مسعود رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وحلباء الكاهن ومال البغي. حدثنا علي قال حدثنا شعبة قال देना करते वक्त जो पैसे दिए जाते हैं वो महल बगी करार दिया जाता है, वो नाजायज़ है, हराम है. حدثنا علي قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون بن ابي جحيفة عن ابيه رضي الله عنه قال لعن النبي صلى الله عليه وسلم الواشمة والمستوشمة واكل الربا وموكله ونهى عن ثمن الكلب وكسب البغي ولعن المصورين. حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا شعبة عن محمد بن جحادة عن ابي حازم عن ابي هريرة رضي الله عنه ان نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كسب الربا. باب النهي للمدخول عليها وكيف الدخول او طلقها قبل الدخول والمسيس. حدثنا عمرو بن زرارة قال اخبرنا اسماعيل عن ايوب عن سيد جبير قتل بن عمر رضي الله عنهما رجل قذف امراته فقال فرق نبي الله صلى الله عليه وسلم الى اخوي بني العجلان وقال الله يعلم ان احدكما كاذب فهل منكما كاذب فابيا فقال الله يعلم ان احدكما كاذب فهل منكما كاذب فابيا ففرق بينهما. قال ايوب فقال لي عمرو بن دينار في الحديث شيء لا اراك تحدثه. قال الرجل مالي. قال لا مال لك ان كنت صادقا فقد دخلت بها وان كنت كاذبا فهو ابعد منك. باب المتعة التي لم يفرض لها لقوله لا جناح عليكم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره الى قوله ان الله بما تعملون بصير وقوله وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. ولم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم في الملاعنة متعة حتى طلقها زوجها. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال للمتلاعنين حسابكم على الله احدكما كان لا سبيل لك عليها. قال يا رسول الله مالي. قال لا مال لك ان كنت صدقت عليها فهو بما استحللت من فرجها وان كنت كذبت عليها فذاك اعبد وابعد لك منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب النفقات. باب فضل النفقة على الاهل وقوله अहल का नफका बीवी का नफका मर्द के ऊपर वाजिब है. وقوله ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو إلى قوله في الدنيا والآخرة. وقال الحسن العفو الفضل. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن ابن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد الأنصاري عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه فقلت عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفق المسلم نفقة على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة. अगर बीवी पर खर्च करता है और उसमें सवाब समझता है तो वो सदक़े का सवाब मिलता है. حدثنا اسماعيل قال حدثنا مالك عن الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله انفق يا ابن ادم انفق عليك. حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثنا مالك عن ثور بن زيد عن ابي الغيث عن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم الساعي على الامانه والمسكين كالمجاهد الساعي على الارمله والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. यह अरमला के ऊपर, रांडों के ऊपर, बगैर शौहर की बीवियों के ऊपर खर्च करने वाला और मिस्किनों के ऊपर खर्च करने वाला मुजाहिद की मानेगी. अभी कायम الليل والصائم النهار. حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن سعد بن ابراهيم عن ابي بن سعد عن سعد رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعودني وانا مريض بمكه فقلت لي مال المسلم مالي كله؟ قال لا. قلت فالشطر؟ قال لا. قلت فالثلث؟ قال الثلث والثلث كثير. ان تدع ورثتك اغنياء خير من ان تدعهم عاده يتكففون الناس بايديهم ومهما انفقت فهو لك صدقه حتى اللقمه ترفعها في امراتك ولعل الله ينتفع بك الناس ويضر بك اخرون. باب وجوب النفقة على الأهل والعيال. अहल और अयाल के ऊपर खर्च करना मर्द के लिए लाजिम और ज़रूरी है. हक है कि वो बीवी पर और बच्चों का खर्च होता है. حدثنا عمر بن حسين قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح قال حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة ما ترك غنى واليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول. تقول المرأة إما أن تطعمني وإما أن تطلقني ويقول العبد أطعمني واستعملني ويقول الابن أطعمني إلى من تدعوني. قالوا يا أبا هريرة سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا هذا من كيس أبي هريرة. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن مسافر عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير الصدقه ما كان عن ظهر غنى وابدا بمن تعول. باب حبس الرجل متسند على اهله وكيف نفقات العيال. حدثنا محمد قال اخبرنا وكيل عن ابن عيينه قال لي معمر قال لي ثوري هل سمعت في الرجل يجمع لاهل متسنته او بعد السنه؟ قال معمر فلم يحضرني. ثم ذكرت حديثا حدثناه ابن شهاب الزهري عن مالك بن اوس عن عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يبيع دخل بني نظير
ويحدث لأهله قوت سنتهم. पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों के लिए एक साल का खर्चा पहले ही दे दिया करते थे. حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني مالك بن مسلم الحدثان وكان محمد بن جبير بن مطعم ذكر لي ذكرا من حديثه فانطلقت حتى دخلت على مالك بن مسلم الحدثان فسالته فقال مالك انطلقت حتى ادخل على عمر رضي الله عنه اذا اتاه حاجبه يرفعه فقال هل لك بعثمان وعبد الرحمن والزبير وسعد يستاذنون؟ قال نعم فاذن لهم قال فدخلوا وسلموا. वही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेरास की तकसीम का फैसला हो रहा है. قال فدخلوا وسلموا فجلسوا ثم لبث يرفع قليلا فقال لعمر هل لك في علي وعباس؟ قال نعم فاذن هو فلما دخل سلم وجلس فقال عباس يا امير المؤمنين يقضي بيني وبين هذا فقال الرجل عثمان واصحابه يا امير المؤمنين يقضي بينهما واريح احدهما من الاخر فقال عمر رضي الله عنه ابتهلوا انشدكم بالله الذي باذنه تقوم السماء والارض هل تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نؤثر ما تركنا صدقه يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه قال الرهط قال ذلك فاقبل عمر على علي وعباس قال انشدكما بالله هل تعلمان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك قال قد قال ذلك قال عمر فاني احدثكم عن هذا الامر ان الله كان خص رسوله صلى الله عليه وسلم في هذا المال بشيء لم يعطيه احدا غيره قال الله وما افاء الله على رسوله منهم الى قوله قدير فكانت هذه خالصه لرسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما احتازها دونكم ولا استاثر بها عليكم لقد اعطاكموها وبثها فيكم حتى بقي منها هذا المال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق على اهل نفقه سنتهم من هذا المال ثم ياخذ ما بقي فيجعله مجعل مال الله فعمل بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته وانشدكم بالله هل تعلمون ذلك قالوا نعم قال لعلي وعباس وانشدكما بالله هل تعلمان ذلك قالا نعم ثم توفى الله نبيه صلى الله عليه وسلم فقال ابو بكر انا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبضها ابو بكر فعمل فيها بما عمل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتما حينئذ فاقبل على علي وعباس تزعمان ان ابا بكر كذا وكذا والله يعلم انه فيها صادق باطل باشر تابع للحق ثم توفى الله ابا بكر فقلت انا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر فقضتها سنتين اعمل فيها بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر ثم جئتماني وكلمتكما واحده وامركما جميع جئتني تسألني نصيبك من ابن أخيك وإن هذا يسألني نصيب امرأتي من أبيها فقلت إن شئتما دفعته إليكما على أن علمتما عند الله وميثاقه لتعملان فيها بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم بما عمل به فيها أبو بكر وبما عملت به فيها منذ ولدتها وإلا فلا تكلماني فيها فقلتما ادفعها إلينا بذلك فدفعتها إليهما بذلك أنشدكم بالله هل دفعتها إليهما بذلك قال الرهط نعم فأقبل على علي وعباس فقال أنشدكم بالله هل دفعتها إليهما بذلك قال نعم قال أفتلتمسان مني قضاء غير ذلك فوالذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أقضي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة فإن عجزتما عنها فادفعاها إلي فإني أكفيكماها. باب قوله والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه الى قوله بصير وقال وحمله وفصاله 30 شهرا وقال وان تعاسرتم فسترضع له اخرى لينفق ذو سعه الى يسرى وقال يونس عن زهري نهى الله ان تضار والده بولدها وذلك ان تقول الوالده لست مرضعته وهي امثل له رداء واشفق عليه واشفق به من غيرها فليس لها ان تابى بعد ان يؤتيها من نفسه ما جاء الله عليه وليس للمولود له ان يضار بولده والدته فيمنعها ان ترضعه ضرارا لها الى غيرها فلا جناح عليهما ان يسترضعا عن طيب نفس الوالد والوالده وان ارادا فصالا فلا جناح عليهما بعد ان يكون ذلك عن تراضي منهما وتشاور فصاله فطامه. باب نفقة المرأة إذا غاب عنها زوجها ونفقة الولد. अगर शौहर बाहर चला जाए और दूसरे मुल्क में चला जाए तो इस औरत का नफका शौहर के ऊपर वाजिब है. जी. حدثنا ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عروة ان عائشة رضي الله عنها قالت جاءت هند بنت عتبة فقالت يا رسول الله انها سمع رجل بالسيف فهل علي حرج ان اطعم الذي له عيالنا؟ قال لا الا بالمعروف. حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا انفقت المراه من كسب زوجها من غير امره فلها نصف اجره. باب عمل المراه في بيت زوجها.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن شعبة قال حدثني الحكم علي بن ابي ليلى قال حدثنا علي رضي الله عنه ان فاطمة اتت النبي صلى الله عليه وسلم تشكو اليه ما تلقى في يدها من الرحى وبلغ انه قد جاءه رقيق فلم تسافره فذكرت لعائشة رضي الله عنها فلما جاء اخبرته عائشة قال فجاءنا وقد اخذنا مضاجعنا فذهبنا نقوم فقال على مكانكما فجاء فقعد بيني وبينها حتى وجدت برد قدميه على بطني فقال الا ادلكما على خير مما سالتما اذا اخذتما مضاجعكما او قال اويتما الى فراشكما فسبحا 33 واحمد 33 وكبر 34 فهو خير لكما من خادم. باب خادم المراه. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن ابي يزيد سمع مجاهدا قال سمعت عبد الرحمن بن ابي ليلى يحدث عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان فاطمه رضي الله عنها اتت النبي صلى الله عليه وسلم تساله خادما فقال الا اخبرك ما هو خير لك منه تسبحين الله عند منامك 33 وتحمدين الله 33 وتكبرين الله 34 ثم قال سفيان احداهن 34 وما تركتها بعد قيل ولا ليلة الصفين قال ولا ليلة सिफ़ीन की लड़ाई की रात में भी तुमने इसको नहीं छोड़ा। आगे मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने के लिए बता दिया, मैंने इस मुश्किल रात में भी पढ़ा। जी باب خدمة الرجل في أهله. حدثنا محمد بن عرارة قال حدثنا شعبة عن الحكم بن حتيبة عن ابراهيم عن الاسود بن يزيد سالت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في البيت قالت كان हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में घर वाले की खिदमत में मदद किया करते थे। قالت كان في مهنة أهله فإذا سمع الأذان خرج. باب إذا لم يجد الرجل فللمرأة أن تأخذ بغير علمه ما يكفيها. अगर मर्द नहीं देता है तो उसके जेब में से निकाल लेना दुरुस्त है। ما يكفيها ولدها بالمعروف. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال اخبرني ابي عن عائشه رضي الله عنها ان هند بنت عتبه قالت يا رسول الله ان ابا سفيان رجل شحيح وليس يعطيني ما يكفيني وولدي الا ما اخذت منه وهو لا يعلم فقال خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. باب حفظ المراه زوجها في ذات يده ونفقه عليه. حدثنا علي بن عبد الله औरत के लिए लाजिम है कि वो हिफाजत करे और मर्द के माल की। حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن طاووس عن ابيه وابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير نساء ركبنا الابل نساء قريش وقال الاخر صالح نساء قريش احناه على ولد في صغره وارعاه على زوج في ذات يده. ويذكر عن معاويه وابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب كسوة المرأة بالمعروف. حدثنا حجاج بن منهل قال حدثنا شعبة قال اخبرني عبد الملك بن ميسر قال سمعت زيد بن وهب عن علي رضي الله عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم حلة سيراء فلبستها فرأيت الغضب في وجهي فشققتها بين نسائي. باب عمل المرأة زوجها في ولده. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال هلك ابي وترك 7 بنات او قال 9 بنات فتزوجت امراه ثيبه فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت يا جابر فقلت نعم فقال بكر ثيبه قلت فالثيبه قال فهل جاريه تلعبها وتلعبك وتضاحكها وتضاحكك قال فقلت له ان عبد الله هلك وترك بنات واني كرهت ان اجيئهن بمثلهن فتزوجت امراه تقوم عليهن وتصلحهن فقال بارك الله وقال خيرا. باب نفقه المعسر على اهله. حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال هلكت قال ولما؟ قال بقيت على اهلي في رمضان قال فاعتق رقبه قال ليس عندي قال فصم شهرين متتابعين قال لا استطيع قال فاطعم 60 مسكينا قال لا اجد فوتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر قال اين سائل؟ قال هذا قال تصدق بهذا قال على اخوج منا يا رسول الله فوالذي بعثك بالحق ما بين لابتيها اهل بيت احوج منا فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدات انيابه قال فانتم اذا. باب وعلى الوالد مثل ذلك وهل على المرأة منه شيء وضرب الله مثلا رجلين احدهما ابكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه الآية. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا مهيب قال حدثنا هشام عن ابيه عن زينب بنت ابي سلمة رضي الله عنها عن ام سلمة رضي الله عنها قلت يا رسول الله هل لي من اجر في بني हज़रत उम्मे सलमा ने कहा कि मैं अपने शौहर के पहले बच्चे उनके ऊपर अगर खर्च करूं तो मुझे सवाब मिलेगा कि नहीं। هل لي من اجر في بني ابي سلمة ان انفق عليهم ولست بتاركتهم هكذا وهكذا انما هم بنية قال نعم لك اجر ما انفقت عليهم. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن ابي عن عائشة رضي الله عنها قالت هند يا رسول الله ان ابا سفيان رجل شحيح فهل علي حد ان اخذ بمالي ويكفيني وبنية؟ قال خذي بالمعروف.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم من ترك كلا او ضياعا فإلي. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن ابن هشام عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه دين فيسأل هل ترك لدينه فضلا فإن قلت أنه ترك لدينه وقال صلى وإلا قال للمسلمين صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن توفي من المؤمنين فترك دينا فعليه قضاؤه ومن ترك مالا فلورثته. باب المراضع من المواليات وغيرهن. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن ابن هشام اخبرني عروه ان زينب بنت ابي سلمة رضي الله عنها اخبرت انه حبيبه رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت قلت يا رسول الله انكح اختي بنت ابي سفيان قال وتحبين ذلك؟ قالت نعم لست لك من اخليها واحب من شاركني في الخير اختي. قال فان ذلك لا تحل لي. فقلت يا رسول الله فوالله انا نتحدث انك تريد ان تنكح درة بنت ام سلمة. فقال بنت ام سلمة. قلت نعم. قال فوالله لو لم تكن ربيبتي في حجر ما حلت لي انها ابنة اخي من الرضاعة ارضعتني وابا سلمة ثويبة فلا تعرضن علي بناتكن ولا اخواتكن. فقال شعيب عن الزهري قال عمرو ثويبة اعتقها ابو لهب ने उस बादी को आज़ाद किया था जिसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को और अबू सलमा के शौहर को उन्होंने दूध पिलाया था।